أسعد الله مساكم مشاهدينا، أهلا وسهلا بكم إلى هذه التغطية المباشرة والمتواصلة على الإخبارية الأولى في الجزائر ومرافقتنا لهذا الحدث والانتخابات التشريعية للثاني عشر جوان، التغطية التي انطلقت منذ الساعة 6 صباحا وستستمر إلى غاية منتصف الليل. وترافقني في هذه السهرة زميلة ماجدة بن عربية. ماجدة، مساء الخير، أهلا وسهلا بك. مساء الخير محمد، وتحية مسائية انتخابية أكيد لكل متابعي قناة النهار الإخبارية الأولى في الجزائر. نرافقكم على مدار الساعة، تغطيتنا الإخبارية لا تزال متواصلة في هذا الحدث الانتخابي والمتمثل في تشريعيات 12 من شهر جوان. نتابع بالتحليل والنقاش لأهم مجريات العملية الانتخابية منذ انطلاقتها صبيحة اليوم. سنتحدث عن هذا الحدث الانتخابي المميز الذي يأتي في سياق الإصلاحات السياسية التي باشرتها الجزائر بعد تعديل الدستور، ويمكن اعتباره خطوة ثانية نحو التغيير لبناء الجزائر الجديدة. نتحدث عن تشريعية 12 من شهر جوان بالأرقام وأهم ما ميز العملية الانتخابية، وكذلك النسب لحد الساعة التي أعلن عنها رئيس السلطة الوطنية المستقلة للانتخابات السيد محمد شرفي، وعديد من النقاط المتعلقة بالمشهد السياسي والحزبي المقبل، وللحديث كذلك عن هذا البرلمان الذي يعول عليه كثيرا. نسعد باستضافة ضيوفنا في هذه السهرة الانتخابية. تحضر معنا كل من الأستاذة منار فتني، الأستاذة في القانون. مساء الخير. مساءك سعيد وشكرا على هذه الدعوة الكريمة، ومساء الخير على كل الناخبين والناخبات والشعب الجزائري أكيد. شكرا لك. كما يحضر معنا الأستاذ عمر هارون، أستاذ الاقتصاد بجامعة المدية. مساء الخير. مساء الخير ماجدة، مساء الخير محمد، ومساء الخير على كل الضيوف، وطبعا مساء الخير على كل الجزائريين اللي يتابعوا فينا الآن على قناة نهار. شكرا لك. ونتشرف كذلك ماجدة باستضافة المحامية والأستاذة الجامعية فريدة عبري بن عائشة. أستاذتي مساء الخير، أهلا وسهلا بك. نعم، مساء النور لكم الأساتذة الكرام. هذا الجمع الكريم في هذا اليوم أو العرس الانتخابي، نتمنى أنه غدا بإذن الله نسمع أخبار أكثر من مفرحة. أنا جدا متفائلة صراحة. إن شاء الله. شكرا جزيلا لك. الأستاذ مولود بن ناصف، أستاذ القانون الدستوري بجامعة الجزائر. أستاذي مساء الخير، أهلا وسهلا أهلا بك أستاذ محمد، وبالأستاذة ماجدة، وبالسادة الأساتذة والدكاترة الكرام. طيب ماجدة، نبدأ بالأستاذة فتني منار. عندما نتحدث عن هذه التشريعيات، هي محطة جد هامة عندما نتحدث عن استكمال مسار الإصلاحات وكذلك بناء مؤسسات قوية تعبر عن الإرادة الشعبية الحقيقية. كيف تصفين يعني هذه المحطة كخطوة أولى، وتأتي بعدها خطوات كثيرة خاصة في ظرف وجيز، يعني بعد ورشة كبيرة عندما نتحدث عن الدستور، ثم تأتي الانتخابات التشريعية، وبعدها إن شاء الله حتكون محطة أخرى عندما نتحدث كذلك عن الانتخابات المحلية. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. بادئ ذي بدء، الأمر يتعلق بأهم السلطات وهي السلطة التشريعية وما لها من دور في حياة المواطن ومؤسسات الدولة. بالأمس كانت لدينا الورشة المهمة جدا، وهي ورشة تعديل الدستور، والتي تم الاستفتاء عليه، وأيضا القانون العضوي للانتخابات وما له من أهمية في حياة المواطن. واليوم نحن أمام هذا التحدي في ظل كل التحديات الجيوسياسية، الاقتصادية، العسكرية، الأمنية، الاجتماعية، كل التحديات التي تشهدها الجزائر، إضافة إلى الأزمة التي تمر بها في ظل كل المعطيات هذه. الأمر يتعلق بأهم حدث، وهو حدث الانتخابات التشريعية، التأسيس لمؤسسات دولة بشرعية كبيرة، لإضفاء أيضا الشفافية على العملية التي لطالما شابه الكثير من اللغط المتعلق بالتحريف أو التزييف أو في النتائج وفي العملية ككلها. أيضا وجود العزوف الانتخابي لدى فئة كبيرة من الهيئة الناخبة، ونحن تجاوزنا اليوم 24 مليون
هيئة ناخبة في الجزائر، يعني بما يتجاوز نصف تعداد السكان في الجزائر، وله أهمية وقراءة سياسية قوية جدا واجتماعية أيضا. اليوم أيضا لا ننسى بأننا في وضع أين يوجد المجلس الشعبي الوطني في حالة شغور، وقد أسس أو أيضا شرع رئيس الجمهورية في العديد من المناسبات، وهذا ضمن صلاحياته، بأوامر رئاسية، وهذه الأوامر الرئاسية يجب أن تمرر بعد أن يتم تأسيس المجلس الشعبي الوطني بعد الانتخابات والإعلان النهائي عن النتائج. سوف يعاد النظر فيها بتشكيلة المجلس الشعبي الوطني، إما يمررها أو لا يمررها. أيضا بالنسبة للقانون العضوي للانتخابات نفس القراءة السياسية، وبالتالي اليوم هذا المجلس الشعبي الوطني في قراءة جديدة بقانون عضوي جديد بنمط اقتراعي جديد مختلف تماما لم تشهده الجزائر منذ 1962. وبالتالي كل هذه المعطيات تحتم علينا اليوم أن نؤسس إلى مجلس شعبي وطني يواجه الأزمات، يجد حلول لها بكفاءات، ولا خاصة أن الكفاءات التي تقدمت اليوم سواء في القوائم المستقلة أو القوائم الحزبية تجاوزت 74 نسبة 74% خريجي جامعات ومتحصلين على شهادات عليا. هذا ما يعكس كفاءة المترشحين اليوم. وأعتقد أيضا في قراءة سياسية للمشهد السياسي أن القوائم الانتخابية المستقلة فرضت على الأحزاب السياسية نوع من التطور السياسي في العملية في تقديم القوائم الانتخابية، بما يواكب نسبة مشاركة الشباب، بما يواكب أيضا التقدم بمترشحين ذو كفاءة، ذو مصداقية، ذو قيمة اجتماعية لدى المواطن، حتى يذهب إلى صناديق الاقتراع للتصويت عليهم، لأن النمط الاقتراعي اليوم هو نمط مختلف تماما. نحن نصوت على الاسم، على من يمثلنا حقيقة في المجلس الشعبي الوطني. وبالتالي كل هذه التغيرات السياسية والدستورية والقانونية شكلت حلقة حقيقية، وأيضا انطلاقة أعتقد في قراءة القانونية والسياسية، انطلاقة جديدة لجزائر جديدة، لمؤسسات دولة بقوة بمركباتها الكيف وليس الكم، يعني النوعية، نوعية المنتخبين وممثلي الشعب. أعتقد أن البرلمان القادم سوف يكون مختلف تماما، وعلى عاتقه مسؤولية كبيرة جدا في المرحلة الحالية والمستقبلية. أستاذ مولود بن ناصف، لما نتحدث عن الظروف التي ميزت العملية الانتخابية، نتحدث عن قانون انتخابات جديد، نتحدث عن إقحام الشباب وكذا تواجد المكثف خلينا نقول للنساء في قوائم الترشيحات، هل يمكن القول بأن البرلمان القادم راح يكون مغاير تماما لكل البرلمانات السابقة التي شهدتها الجزائر على مرار السنوات؟ أولا نشكركم على الاستضافة مرة أخرى. ثانيا بالنسبة لي سؤالكم المتعلق بهل أن البرلمان المقبل سيتغير؟ أكيد وحتما سيتغير لا محالة، طالما أننا في ظل جزائر جديدة طلبها الحراك. الجزائر الجديدة طلبها الحراك، طلب جملة من التغييرات الأساسية، ألا وهي وجود السلطة المستقلة للانتخابات التي تعد أكبر ضمانة للانتخابات. من حيث ماذا؟ من حيث نشأتها، ظروف نشأتها، من حيث تكوينها، من حيث المهام المسندة إليها، سواء المهام المتعلقة بالتمثيل، المتعلقة بالرقابة، والمتعلقة بالتنظيم. نحن نعلم أن السلطة الوطنية المستقلة يبتدئ عملها منذ صدور أو إعلان رئيس الجمهورية للمرسوم الرئاسي، يليها مباشرة استدعاء رئيس السلطة الوطنية الهيئة الناخبة، ثم بعد ذلك تبتدئ إن صح التعبير أن نسميها باب الحقوق والحريات، لتنطلق منها التسجيل في الجدول الانتخابي. مع العلم سيدتي أن المؤسس الدستوري أو المشرع الدستوري نزل من حق التصويت إلى غاية 18 سنة، عكس ما هو وارد في الدستور 1976 الذي كان يشترط 19 سنة. هذا إن دل شيئا فإنما يدل على أن المشرع أراد أن يقحم كثير من الشباب، وها هو اليوم يجسد فعلا حقيقة الشباب في التشكيلة من حيث نصوص المواد المتعلقة بالقانون العضوي. إذا ما رجعنا إلى الأهداف المتوخاة في القانون العضوي المتعلق بالانتخابات، نجد أن أكبر ضمانة هذه من ضمن الأهداف
التي يصبو إليها القانون العضو المتعلق بالانتخابات، وهي ضمان مشاركة المجتمع المدني. ولما نقول المجتمع المدني نتصور جملة من المعايير الأساسية، ألا وهي مشاركة الشباب الذين تقل أعمارهم عن 40 سنة كما هو وارد في نص المادة 191 وما يليها إلى غاية نص المادة 200، بالإضافة للدعم المالي كذلك الذي تلقاه الشباب اللي نعم. كانوا راغبين في دخول أكيد. معترك الانتخابات، لكن الفرصة اليوم منحت لهم. يعني 1/2، يعني نصف القائمة. نقطة ثانية سيدتي هي 1/3 من الجامعيين أو حاملي شهادة الكفاءة العليا التي يمكن إن صح التعبير لها زاد، يمكنها على الأقل أن تسير هذا البرلمان في وظائفه. تقدم إضافة. نعم، تقدم إضافة، بالإضافة إلى يعني إسناد لها جملة من المهام سنرد إليها ربما في مداخلتنا، اللي هي آلية الرقابة والوظائف التي يمكن أن يمارسها هذا البرلمان. إذا السلطة الوطنية أخذت على عاتقها هذه المسائل، فضلا سيداتي على أن القائمة ينبغي تحت طائلة عدم القبول، وراني تحت السادة القانونيين نتكلم مع رفض القائمة في حالة ما إذا لم تقدم هذه القائمة وعدم وجود فيها نصف من النساء. إذن هذا أكبر نجاح للمرأة، أكبر نجاح للشباب، أكبر نجاح للجامعيين الذين يحملون شهادات. وبالتالي لما تقدم قائمة لا يوجد بها هذه الشروط أكيد أنها ترفض وتقع تحت طائلة البطلان. إذا المشرع الجزائري أراد من خلال هذه الشروط أن يعطي برلمانا جديدا، برلمان يحمل ويزخر إن صح التعبير بكفاءات، يزخر بالنساء الذين ظل الكثير يتلاعب بهم من حيث من نظام الكوطة، لأن هذا النظام الكوطة لا يخلق مبدأ المساواة. لأننا إذا رجعنا إلى الدستور المادة 32 بالضبط نجد أن المساواة بين الجنسين هذه مادة صريحة، وهذه المادة طرحت حتى في مسابقة في الدكتوراه في كلية الحقوق في هذا العام. المساواة أمام الجنسين، المساواة يعني لا فرق، لا يمكن أن يتدرع شخص بالدين أو باللغة أو باللون أو بأي تحت ظرف من ظروف. إذا كيف يمكننا أن نعطي المرأة حيث الكوطة مثلا نسبة معينة، وأن نقدم وألا نعطيها حقها من حيث مثلا فتح الباب، لا سيما وأن الحقوق باب الحقوق في الدستور هي راهي حوالي 34 مادة. سنفصل نعم. في هذه الأمور أستاذ مولود بن ناصف. أستاذ عمر هارون، في الجانب الاقتصادي الآن ما مدى أهمية هذه الانتخابات التشريعية عندما نتحدث عن انتخاب مؤسسة تشريعية، خاصة أنه المرحلة القادمة فيه تحديات اقتصادية كثيرة؟ حقيقة الواقع الذي نعيش فيه الآن أو البرلمان الآن اللي جانا، الحاجة الأولى اللي راح يديرها هي محاولة استرجاع الثقة في المؤسسات الدولة، لأنه ما لازمش ننسى أنه عندنا سلطة سياسية مدة 20 سنة كانت توعد الشعب دائما. فاليوم مهما كانت النتائج البرلمان ولا نتائج الانتخابات التشريعية، علينا أن نطلب من النواب الذين سيفرزهم الصندوق، لأنه خلاص الآن ماناش قادرين باش نديروا حملة ولا الناس تروح تفوتي ولا ما تفوتيش، خلاص لأنه النتائج حسمت والأمور وأني أصبحت محسومة. الآن البرلماني اللي حيقعد على كرسي البرلمان هو الذي إما يرجع الثقة في مؤسسات الدولة إذا كان يمارس في العملية التشريعية سي صح، يعني إما يعيد الثقة في المؤسسات الدولة ويخلينا نرجعوا إلى أن المؤسسات هذه فعلا هي من ستصنع التغيير في المستقبل، أو راح يخلينا في نفس السياق لا سمح الله اللي كنا فيه في السنوات السابقة. إذن المسؤولية هنا مسؤولية تاريخية على هذا البرلمان. حتى رئيس الجمهورية الآن طريقة تفكيره الآن في الجانب الاقتصادي خاصة هو أنه لا يريد أن يستفرد بالقرار. قال لك أنا نستطيع أن نشرع الآن ونخرج قرارات ونغير الصورة، سواء من ناحية الدعم أو من ناحية قانون الاستثمار أو من ناحية تغيير الصورة في مجال المؤسسات الصغيرة والمتوسطة، أو في الإصلاحات في جانب البنوك، أو الإصلاحات في مجال الصرف وكيف يجب أن يكون، لكنه لا يريد أن يستفرد بالرأي. إذن الفكرة نتاعو في التغيير ما هي؟ أنه ننتخب مؤسسات، وهذه المؤسسات هي من تطرح لنا التغيير من خلال ماذا؟ من خلال أنها منتخبة من قبل الشعب. طبعا ذوك تمثيلها الآن وحجم تمثيلها يرجع إلى الصندوق وما ستفرزه ما تعطيه لنا النتائج مستقبلا. لكن الشيء الذي ممكن يعطينا ثقة أكبر في هذا البرلمان اللي راه جاي هو نوعية الناس اللي ترشحت. هناك الكثير من الجامعيين، أنا شخصيا نعرف مدير الجامعة ترشح، رئيس مجلس العلمي تاعنا ترشح، أساتذة جامعيين ونعرفهم. أنا يعني من الجامعيين كانوا من ضمن المترشحين لهذا التشريعيات. ناس نعرفها ونقدر ندير فيها ثقة.
فهذا الناس لو طلعت الى قبه البرلمان لن تبحث عن ما كان يبحث عنه السابقين، لانه ما هوش جاي يبحث على 30 مليون او 4 امتيازات. لكن مع ذلك علينا ان نغير نظرتنا الى المؤسسات التشريعيه والى الانتخابات. لماذا؟ لانه في الواقع الذي نعيش فيه الان المؤسسات الآن لدى المجتمع الجزائري، لدى عقلية الجزائري الآن، هي مؤسسات ستظفر، يعني من ننتخبه سيظفر بامتيازات معينة. علينا أن نغير هذه الصورة من خلال المنتخبين هذو، وإلا سنبقى في نفس الإشكالية التاريخية اللي عشناها، وهي أنه يوجد مؤسسات منتخبة لكنها لا تمثل حقيقة الشعب، ولا تمثل حقيقة ما هو نابع من في المجتمع، في عمق المجتمع. أستاذة فريدة عبر، اليوم لو نتحدث عن مجريات عملية الانتخابات منذ ساعات الصباح الأولى، شهدنا كان فيه إقبال لعديد من المواطنين، خلينا نقول فيه شباب من مختلف الفئات العمرية. أستاذ عمر هارون كان يتحدث عن جزئية جد مهمة، جزئية التغيير اللي اليوم راهي على عاتق النائب البرلماني القادم، واليوم المواطنين أدلوا بصوتهم، خلينا نقدروا نقولوا عملوا الثقة ومنحوا ثقة مرة ثانية. طيب نجاح هذه المعادلة، معادلة الثقة ومعادلة أنه يكون فيه برلمان يتميز بالمصداقية لدى اليوم المواطن الجزائري، مسؤولية مشتركة؟ أكيد طبعا. بداية ربما أنا أتفق وطرح السادة الحضور معكم لما نتحدثوا على أنه أول طريقة للديمقراطية هو الصندوق. كربما كرجال قانون لا نملك أي خيارات أيا كانت نوعها تصل بنا إلى بر الأمان اللي هو بر الديمقراطية عدا الصندوق. في بطاقة تعريفنا الوطنية في جوازات السفر مكتوب الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، لا أحد بإمكانه إلغاء المسار الديمقراطي. في أول ربما جمعة للحراك غادرنا بيوتنا، نساء رجال الشيوخ من كل الأعمار، رفعنا مجموعة من المطالب وين كان من حقنا أن نرفع سقف المطالب. أنت تتحدث على دولة بعمق قارة ما يفوق 45 مليون جزائري يريد قطيعة مع النظام السابق. بلغة الواثق من ربما من قوة هذا البلد وصانعي القرار فيه، قلنا لهم لا نريد أي شيء يربطنا بالنظام السابق، نريد دولة بمعطيات جديدة يكون فيها الكلمة للشعب، يكون فخامة الشعب هو المسؤول عن إقرار ما يجب أن يكون للسياسة الجزائرية اقتصاديا سياسيا اجتماعيا ثقافيا. كان في تجاوب في البداية وإن كان على مضض، ولكن كان في تجاوب. دليل على ذلك كنت قلتها في كل المحطات الإعلامية وأنا فخورة بذلك. أعطوني دولة في العالم، دولة واحدة على فرض أنها كانت من الدول النامية أو الدول قليلة النمو، قدرت في أقل من سنة ونص تعين رئيس جمهورية منتخب. أنا لا أؤمن بالأرقام كثيرا ولكني أؤمن بالمواقف. لدينا بغض النظر عن المشككين قد يكون لأول مرة في تاريخ الجزائر لم نسبح كثيرا لأبواق الفتنة وأبواق التي لا تريد خيرا بالجزائر أن تشكك في مصداقية الانتخابات. نادرون من قالوا أنه في نوع من التزوير في الانتخابات، ولكن الأصوات التي كانت تعلو سابقا وتنادي بأننا بلد لا نتمتع بالديمقراطية الحقيقية وأن انتخاباتنا كلها تزوير، الحراك أسكتها. ما عندناش نسمعوا لا صوت عدا في بعض الأبواق المغرضة المأجورة اللي ما عندها علاقة لا بالوطنية ولا حتى بحب الوطن. لكن مع ذلك خرجنا في الحراك وقلنا أنه نحتاج إلى مجموعة من المطالب اللي في شكل قطيعة، أولها رئيس المنتخب. مراحل حتى وصلنا اليوم مرحلة التشريعيات. الطريق إلى الديمقراطية صعب وشاق ولكنه ليس مستحيل. أكيد وصلنا إلى رئيس المنتخب يعترف به العدو قبل الصديق، واسألوا في ذلك القنوات الإعلامية. وصلنا أيضا إلى دستور توافقي يجمع كل أطياف المجتمع، الإسلامية المعروفة بأنها ربما تميل أكثر للسياق الديمقراطي، المجتمع المدني شارك في صناعته كل أبناء الشعب على اختلاف شرائحهم الاجتماعية. المحطة الأخيرة أنه خرجنا كمواطنين، ما نقولوش كرجال قانون، كمواطنين كجزائريين بالدرجة الأولى، قلنا له سيدي الرئيس لأننا أعلنا القطيعة لا نريد برلمان شكارة، ما نحبوش برلمان شكارة لأنه لم يعطي للجزائر أي جديد. نحتاج إلى برلمان حقيقي من اللي يقعدوا فيه من أبناء الشعب ومن رحم الشعب. نحب أنا واحد لما يقعد في كرسي البرلمان ويتوجه بسؤال إلى وزير التربية يقول له سيدي الوزير، منظومتنا في قطاع التربية هي منظومة إلى حد ما فاشلة، الأدمغة لا تزال إلى اليوم تغادر الأراضي الجزائرية باتجاه الأراضي الأوروبية، وين يفترض أنه اللي قرأ باطل واللي تعلم باطل
واللي الدوله دارت له اقامه جامعيه باطل، واللي ياكل في الريستو باطل. يفترض انه بعد ما جزت معاه كل هذه المراحل ووصل الى انجاز معين يكمل خيره للوطن، مش انا نقري ونخسر دراهم ومن بعد ينفذ كابتو الطياره وراه في فرنسا. قلنا له هذه وظيفتك يا برلماني. قال لنا السيد رئيس الجمهوريه انا معكم، فلنحل البرلمان. حل البرلمان، أعلن عن انتخابات تشريعية مبكرة. قلنا له لا نريد برلمان ما فيش النخبة، برلمان ما فيش عناصر مثقفة. قال لنا أنتم اطلبوا الشيء اللي نقدر أن نحققه لكم. نعطيكم أولا باش نعيش معاكم الطفرة النوعية للمرأة، واللي أنا فخورة ربما بأنه نحن نعيش اليوم العصر الذهبي للمرأة. 50% من القوائم راهي لكم النساء. النساء مترشحات. نتوقف عند الجزئية جميع في هذا العمل السياسي. الأستاذ لمين عثماني بوصفه رئيس حزب، للآن نحن لا نملك معطيات دقيقة حول إحصائيات العملية الانتخابية، لا نملك أرقام دقيقة، وأعتقد أن المخول الوحيد بطرح الأرقام للمواطن الجزائري إنما هي السلطة المستقلة. لكن ربما الأستاذ تحدث باعتباره في الحدث، باعتباره في الميدان، على أنه في عزوف نوعا ما للمواطن. هذا العزوف حتى نكون صريحين مع المشاهد اللي هو أكيد يفهم الواقع ويحفظه، وفي النهاية جزائري. دائما احنا كمجتمع قد فقدنا نوعا ما الايمان بوظيفه السلطه التشريعيه. في الانتخابات الرئاسيه نلقاو في اقبال جماهيري على بساطته، ولكن يوجد نفس الشيء بالنسبه للمحليات اللي تشهد اقبال جماهيري كبير. لكن لما يتعلق الامر بالتشريعيات نلقاو عزوف من المواطن. انا في قراءتي البسيطه اللي ربما لعزوف المواطن مرده امرين: اننا الى اليوم لا نزال ندفع ثمن النظام السابق بكل معطياته السيئة. إلى اليوم المواطن الجزائري راح تقول له بلي راح تفوتي على برلمان جديد، القديم هذاك راح خلاص ما عندناش علاقة به. يقول لك أنا وش يضمن لي اللي راح يقعد إصارة 20 سنة وأنت صابر على الهم تاع النظام السابق، واليوم ما قدرش تتفائل بهذا النظام؟ اخرج فوطي لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. وين أنت تعلم الغيب؟ بالك الإنسان هذا راك تفوت عليه. قلت لنا ما نسحقش حفافات، ما نسحقش شكارة، نحيناهم لك، قطعنا الطريق. حتى أنه الناس اللي يترشحوا استاذ مراد قلنا لهم باللي حتى ما نحتاجوش دراهمكم. الدوله قالت انا نمول الشباب، اقل من 30 سنه نمولكم. يعني المال الفاسد نحيناه، المستوى المتدني نحيناه وجبنا لك النخبه. شوفوا تمشيوا في الشوارع وشوفوا الوجوه اللي راهي مترشحه، محاميين، قضاة لا محاميين، أطباء، تلقاو أساتذة جامعيين، دكاترة. طيب في هذه النقطة وفي هذا الجزئية أستاذة بن عائشة أطرح السؤال الأستاذة فتني منار: أين المشكلة عندما نتحدث عن العزوف الانتخابي؟ كما قالت الأستاذة يلا فيه قوائم مستقلة وقوائم حزبية، يعني ما شاء الله فيه كفاءات ونخب شاركت في الانتخابات، أين المشكل؟ المشكل كما طرحته الأستاذة أيضا أنا أشاطرها في الرأي هو الإرث السياسي الذي لازلنا نعاني منه، والذي يلزمنا وقت معين حتى نتخلص منه أو حتى نعيد جسر الثقة بين الهيئة الناخبة، بين المواطن وبين مؤسسات الدولة. لا ننسى أيضا بأن يعني المواطن يعني نقدر نقول عاقب بعض الأحزاب التقليدية، لكن صحيح. فيه أحزاب جديدة، فيه قوائم مستقلة، وجوه شابة جديدة كذلك. صحيح، لكن التمثيل البرلماني لا ننسى بأن الممارسات التي يقوم بها الممثل في البرلمان والذي أخذ أصوات الشعب وأصبح يتحصل على المبلغ الراتب المالي والامتيازات والحصانة بعد ذلك لا يقوم بواجباته النيابية ولا يقدم أي خدمات للمواطن الذي صوت لأجله حتى ينوب عنه في مجلس الشعب الوطني وحتى يدافع عن حقوقه وعما يتطلع إليه. كل هذه المعطيات أيضا جعلت المواطن يكفر بالعملية الانتخابية، يكفر أيضا بممثل لأنه لم يقدم ما يصبو إليه المواطن والناخب الجزائري. كل هذه المعطيات تصب في هذا الوعاء. إضافة إلى لدي نقطة مهمة، اليوم لاحظنا بأن الحملة الانتخابية لم تعد تلك الحملة الانتخابية الكلاسيكية التي عهدناها في المواقيت أو الاستحقاقات السابقة. اليوم لاحظنا بأن تدخل مواقع التواصل الاجتماعي، الفيسبوك، التويتر، وهذا إيجابية الجيل الجديد، إيجابية المترشحين الجدد نعم تاخذوا من مواقع التواصل الاجتماعي لترويج حملتهم، خاصة القوائم الحرة بالتحديد. أنا أتكلم عن القوائم كان فيه نشاط كثيف على مواقع التواصل الاجتماعي. صحيح. يعني تغير وجه الحملة الانتخابية إلى من وجهها الكلاسيكي إلى وجهها التقدمي، إلى وجهها التكنولوجي
التكنولوجي العصري اليوم، وهذا ربما ما ساعد على ذهاب العديد من الشباب إلى صناديق الاقتراع، وهذا في حد ذاته إنجاز ومكسب. نحن إذا أردنا أو إذا نحن نصبو إلى مجالس منتخبة سواء محلية أو وطنية ترتقي إلى مستوى تطلعاتنا وإلى مستوى الأزمة على حد سواء، يجب أن يكون لدينا الصبر مثل ما صبرنا في العهد البائن. يجب أن نصبر حتى نعيد تنظيف هذه الهيئة الناخبة، عفوا أفكار هذه الهيئة الناخبة، ونعيد الثقة لها، وأيضا نرسخ ثقافة المواطنة وثقافة الانتخاب، حق الانتخاب لدى الهيئة الناخبة. بفرز على مرحلتين هكذا. المرحلة الأولى حسب القوائم، والمرحلة الثانية إعادة النظر في كل ورقة انتخابية لاحتساب ما حصل عليه كل مترشح من نقاط. ربما في هذه الانتخابات التشريعية ربما الوقت حياخذ وقت، الامر حياخذ وقت ربما اكبر من الاستحقاقات السابقه. اكيد. هو لما نرجعوا للماده 199 تقول نص الماده، تقول ينتخب المجلس الشعبي الوطني لمده 5 سنوات عن طريق الاقتراع النسبي على القائمه مع حقيه التفضيل. معنى ذلك الان فيه نظام جديد للانتخاب عكس القائمه المغلقه التي كانت لا يسمح فيها للناخب بأن يختار ما يشاء، عليه أن يقبل القائمة كما هي أو أن يرفضها جملة وتفصيلا. النظام الجديد اللي جاء به القانون العضوي 21/01 الصادر بتاريخ 10 مارس 2021 جاء بنظام القائمة المفتوحة التي يسمح فيها للناخب أن يصوت على من يشاء، فضلا على أنه ينتخب القائمة ككل. وهناك إذن على هذا الأساس هناك طريقتان لحساب عملية الأصوات. الآن عملية الفرز انطلقت منذ حوالي الساعة 8 بعد الاختتام، لأنه فيه هو من المفروض الساعة 7 لك رئيس السلطة من ضمن الصلاحيات أنه يمدد متى رأى ذلك، يعني حسب الحاجة. هناك ظروف استثنائية ربما إلى غير ذلك، وبالتالي هنا يمكن لرئيس السلطة أن يتخذ قرار بتعديل بإضافة ساعة أو ساعتين حسب الحاجة. إذا رئيس السلطة أضاف ساعة كاملة، وها هي اليوم انطلاق ساعة الفرز. الآن فيه طريقتان، ربما رئيس المكتب ومساعده واثنين من الناخبين وحتى الممثلين الذين يحضرون عملية الاقتراع. وهذه نزيد نعطيها، هذه ربما نعطيها حتى للمشاهد الكريم، أن هذه أكبر ضمانة به هي حضور كافة الممثلين تاع المترشحين، لكن فقط نظرا لضيق ربما بعض المكاتب التي لا تتسع لحضور كافة المترشحين، طالما أننا عندنا حوالي 36 قائمة. يعني تخيلوا لو أن هذا المكتب يحتوي على 36 ممثل نتاع المراقب، يعني من الصعب جدا أن يحتويهم، من الصعب جدا أن يحتوي هذا المكتب. ولذلك ربما تترك الفرصة للاختيار 3 على الأكثر إلى غاية 5، حتى القانون العضوي يقول هذا إلى غاية 5. هؤلاء كضمانة أساسية. زيد نقطة أخرى، الفارزين الذين يقومون بعملية الفرز هم من المواطنين، ليسوا من أعضاء المكتب التصويت وليسوا من أعضاء المركز، وبالتالي هم مواطنين مسجلين في القائمة الانتخابية، يمكنهم أن يقوموا بالإشهاد أو حضور عملية الفرز وتسجيل عملية التصويت. إذا الطريقة الأساسية، أي الطريقة الأولى هي لما نجد ورقة نتاع التصويت، ورقة لفائدة حزب، سواء كان حزب بعينه أو قائمة مستقلة أو أحرار. إذا وجدنا القائمة ككل فهنا تحسب هذه القائمة، يحسب لصالح القائمة ككل، لصالح تلك القائمة بالتساوي بينهم، صوت إلى غاية 6 أو إلى غاية 34، لأنه حسب المقاعد البرلمانية اللي راهي تحتويها كل دائرة انتخابية، لأنه المقاعد على حسب الدوائر الانتخابية. هذه مقصرة. أمام كل هذه المعطيات اللي قدمتها اليوم، عندنا كم هائل من القوائم الحرة اللي فاقت عدد قوائم الأحزاب إلى غير ذلك. يعني اليوم نشوفوا النظام الانتخابي تغير، نقدر نقول بنسبة 100% عما كنا نشاهدوه من قبل. هل اليوم الإعلان عن النتيجة النهائية لنسب المشاركة في هذه التشريعيات تأخذ وقت من الناحية القانونية، وهذا بالنظر لكل هذه المعطيات اللي قدمتها؟ أكيد أنها عدد هائل من القوائم إلى غير ذلك. أكيد سيدتي، حتى أن القانون قال 96 ساعة، يعني 96 ساعة معناتها 4 أيام. إذا حسبناها 24 و24 معنى ذلك فيه لأنه علاش العملية ستأخذ وقتا طويلا. مثلا نعطيك على سبيل المثال ولاية الجزائر.
ولاية الجزائر عندنا 34 مقعد، كان عندنا 37. الآن انخفض العدد إلى نظرا لبروز بعض الولايات التي كانت عبارة عن دوائر، وبالتالي تقلص عدد المقاعد البرلمانية إلى 407. نعم إلى 407. وبالتالي فإن عدد المقاعد مضروبة في عدد القوائم الانتخابية. نجد العدد مثلا في ولاية الجزائر نجد 1224 مترشح. هذه 24، تخيلوا سيدتي، احنا كنا بصدد استفتاء نعم أو لا، وكانت المدة تبقى إلى غاية الساعة 8 صباحا باش ننتظر ودخول تلك المحاضر من قبل 57 بلدية. كل رئيس لجنة بلدية يجيب المحاضر تاعو التي محاضر الفرز، زائد أيضا الوكالات، زائد الأوراق الملغاة، زائد الأوراق المتنازع فيها. كل الوثائق إن صح التعبير الانتخابية لازم تجي إلى اللجنة الولائية الانتخابية. كل رئيس اللجنة حسب كما نقولوا انا حسب شطارته ولا حسب القدرات نتاعو باش يمثل. زيد لما تلحق النتائج الاوليه الى رئيس اللجنه، ينتظروا رئيس اللجنه، لانه ينتظر مباشره رئيس اللجنه ينتظر الدور تاع كل واحد. كنا حنا نسلموا لهم ديجيتون كل واحد باش على الاقل الدور نتاعو. جا واحد الحق على الوحده التعليل، واحد على الساعه الثانيه. كنا ننتظروا حتى الى غايه في الاستفتاء الحق لنا بلديه رئيس اللجنه للسبعة تاع الصباح باش الحقنا. اذا تخيل سيدتي رئيس اللجنه ينتظر يعني دخول وقدوم هذا الشخص الذي ياتي بمحاضره، ولازم يتحاسب مع رئيس اللجنه ويتحاسب مع المهندس باش نشوفوا النتائج التي منحنا اياها. هل فيها ايضا ربما قد تقع فيها مشكله اللي لازم يتعالج في الحين، لاننا لازم النتائج التي، ونعطيكم فكره ربات انا كنت عشتها. النتائج الاوليه اللي ربما تكون في البلديه راهي تروح للسلطه الوطنيه، كاين تطبيقه خاصه تروح النتائج مباشره للسلطه. يعني المحاضر اللي راحت للسلطه راهي مسجله في التطبيق تاع السلطه، تكون موافقه لما هو مسجل في ذلك المحضر. يعني مستحيل فيها خطا، يعني كما قالت الاستاذه منقذ قليل، يعني لازم يكون صفر خطا، وبالتالي النتائج تكون متطابقه مع المحاضر. تخيلوا لو ان هذا رئيس اللجنه ينتظر هؤلاء رؤساء اللجان يعني تبعا كل واحد حسب التوقيت الذي ينهي فيه العمليه، بعد ذلك يستجمع جميع النتائج التي ترد من قبل في المكاتب الانتخابيه وفي البلديات ليعطي النتائج النهائيه التي حصل عليها كل مترشح. تخيلوا 1224 كل مترشح في جميع مكاتب ربع الوطن، اللي هي مثلا حوالي عندنا 5000. انا كانت في الانتخابات الذكر ربما راه فيه اضافات لانه فيه مراكز جديده انشئت. 1500 و 3000 واش مكتب انتخابي، تخيلي 3000 واش يعني 3500 مكتب انتخابي. تخيلوا لو ان كل مكتب يقابله محضر يعني محضر فرز، وبالتالي كم هائل. اذا لازم نجمعوا كافه النتائج التي تحصلت عليها في البلديات ليعطي النتائج النهائيه. لضمان صوت عندنا سجل سيدتي يسمى سجل التركيز والاحصاء. التركيز لانه علاش والمعاينه ركزوا فيه جميع النتائج، وهذا السجل سيدتي وهذا السجل وهذا المحضر تاع التركيز يسلم ايضا حتى للممثلين تاع المترشحين. وانا كنت نستقبل رغم ان القانون لا يجيز حضور تاعهم في البلديات، لكن لا يجيز حضورهم امام اللجنه الولائيه. رغم من ذلك كنا نحضرهم باش نضفي الشفافيه على العمليه الانتخابيه. ونشكركم سيدي. شكرا لارتباطات والله عندي ارتباط ستغادرنا استاذ مولود بن ناصر. استسمحوا مقامك الكريم شكرا لك استاذ، وفرصه اخرى بحول الله ان شاء الله. عند فاصل مسائي مجددا لكم مشاهدينا، عودة لاستكمال النقاش مع ضيوفي الكرام. إلى الأستاذ عمر هارون، كنا نتحدث عن العزوف الانتخابي. كان تحدي للأحزاب السياسية وكذلك للقوائم الحرة، وقبل قليل كنا سمعنا رئيس حزب سياسي لامين عثماني قال أنه لم نحسن تسويق خطاب واضح. أنا نعطيك سؤال آخر كذلك، هل تعتقد أنه المواطن يجب التركيز على كل ما هو مضمون اقتصادي واجتماعي ما له علاقة بحياته اليومية كي نعيد هذا الثقة للمواطن؟ والله انا نظن باللي الوضعيه اللي رانا فيها مازلنا عايشين حتى اليوم. النخب السياسيه اللي جات الان هي تربت في كنف الفتره السابقه. ما عندناش احزاب ربات السياسيين، ما عندناش جمعيات ربات السياسيين، ما عندناش نموذج سياسي جديد. فالنموذج السياسي الجزائري مازال تقليدي. لو اليوم نشوفوا المترشحين اللي كانوا عددهم كبير جدا، يعني نسبه وتناسب، كان لكل مقعد في البرلمان كان 56 مترشح، نشوفوا بلي اغلبهم راحوا للنموذج التقليدي، وهي التجمعات في القاعات
ومحاولة العمل الجواري. لو نذهب إلى العمل اللي كان ربما تحسيسي على مستوى اللي يمس أكثر الشباب، لأنه التجمعات والعمل الجواري يمس أكثر كبار السن، واللي نظن هما كانت نسبتهم كبيرة اليوم في التصويت، يعني هما اللي كانوا الأغلب حسب الأصداء اللي جاتني أنا من مراكز، يعني ننتظر يعني النتائج النهائية باش نعرف تقريبا. العمل اللي يكون ربما يدغدغ ولا يجيب لنا الشباب لم يكن حقيقة في المستوى المطلوب، رغم أن الذين ترشحوا كان أغلبهم شباب. لماذا؟ لأنهم ما عندهمش تكوين سياسي، وهنا لازم نفرق بين التسويق السياسي والترويج السياسي. لما نتكلم على الترويج السياسي هو محاولة إيصال الناس أنه، يعني نعطيك خلاصة على ما رأيته أنا مثلا. لما يتكلم هذا المترشح يقول للناخبين، يقول لهم روحوا فوطيوا عليا، انا انسان نزيه، انا انسان صغير في العمر، انا انسان راح نقدم لكم التغيير ونقطه. لكن كيف ستفعل ذلك؟ كيف ستقدم ذلك؟ نعطيك مثال بسيط. لو هذا المترشح كان جاء للشعب وقال له انا اليوم بعد ما تنتخبني راح نتكتل مع خاصه الاحرار، يعني راح نتكتل مع نواب اخرين احرار من ولايات اخرى، وراح نصنعوا كتله ضغط، وراح نجيبوا ال20 واحد اللي نستطيع من خلاله اني نقترح قانون في البرلمان، او نجيب ال10 اللي من خلاله نستطيع اني نعدل ماده في البرلمان، او نجيب 30 اللي من خلالهم ندير مساءله للحكومه. هنا يفهم المواطن انه هذا المترشح فاهم قانون الانتخابات وفاهم العمليه كيف تجري. لو تكلم هذا البرلماني واعطى وعود مقبوله، الوعود الان اللي راهي موجوده من المترشحين الاحرار في اغلبها ندير لكم السكنه، ندير لكم الطريق، ندير لكم سبيطار، وهي ليست لكن من بعض قدراتهم. المترشحين الاحرار خلينا نقولوا خذوا الدرس من مترشحين سابقين اللي كانوا يمدوا وعود كاذبه، بمجرد انه يوصل لقبه البرلمان يقول لك يغير الهاتف نتاعو، ما يرجعش حتى يرد على المكالمات نتاع اقرب المقربين. لكن انت مديت استاذ عمر هارون، مدرت خلينا نقول مثالين لبعض من المترشحين سواء كانوا في احزاب سياسيه وحتى في قوائم حره، كانت عندهم وجهه نظر ضمن هذا التسويق السياسي، وكيف بامكانهم ان يستميلوا الناخبين من اجل هذا الموعد الانتخابي. راح نجيك لهذه النقطه، انه كان بعض المترشحين الاخرين واش قالوا؟ قال لك انا لا اعدك بشيء، يعني خوفا من انه يستطيع ان يقدم الى الشعب يقدم له شيء، فهو لم يعد الشعب بشيء. اذا النموذج السياسي اللي حاولنا نقدموه الان للشعب هو اللي خلى العزوف اللي وقع عنا الان. لهذا انا في بدايه التدخل تاعي الاول واش قلت البرلمان القادم لديه مسؤوليه تاريخيه، لانه احنا في القانون الاساتذه القانونيين معايا ما عندناش حد ادنى لقبول الانتخابات. فاليوم بالنسبه اللي راح نمروا بها الانتخابات ولا هذا البرلمان القادم راح تكون عنده مسؤوليه تاريخيه لارجاع الثقه، لأنه مشكلتنا الآن هي مشكلة ثقة بين المسؤول وبين أيضا الناخب. كان نقطة أخرى نضيفها حتى أنهي كلامي ولا تدخلي، أن الشعب الجزائري اليوم يبحث عن المصالح الاقتصادية وعن تنمية ولا عن تحسين الوضعية الاقتصادية نتاعو. تحسين القدرة يعني تخيل معايا سوق العمل إلى غير ذلك، الوظيفة. من الأمور السلبية اللي جاتنا في مرحلة بناء الجزائر الجديدة هي الكوفيد. للأسف الشديد وقعنا في مرحلة سيئة على العالم ككل، لكن الجزائري ربما جاته مخيال، لأنه ما تنسوش بالمخيال الجمعي للمجتمع الجزائري مبني على الوعود التي لم تتحقق. الكوفيد أثر كثيرا على إمكانية الرئيس أنه يطبق برنامجه ويخرج بالنتائج اللي كانت مرجوة، لهذا ما تقدمناش كثيرا اقتصاديا في المرحلة الحالية. هذا أدى إلى عزوف آخر. إذا النقطة وربما حتى 30 مليون، أنا شخصيا هذيك 30 مليون ربما لو تقدم في الانتخابات القادمة بطريقة أخرى، أي أن تمنح خدمات للمواطنين. حتى أختم فقط سمحي لي ماجدة، نقول أنه الآن أعيد وأكرر أنه الآن النتائج اللي حتصدر والناس اللي حيمثلونا في البرلمان 407 عليهم أن يقدموا صورة مشرفة على للجزائريين، وصورة مغايرة حتى نستطيع المواطن اللي يبحث عنه اليوم، لأنه الانتخابات المحلية قادمة والرئيس صرح تحدي كبير ورهان قادمة. عليهم الآن أن يسرعوا من العملية، يحركوا من الوضعية اللي راهي موجودة الآن حتى الشعب يتفاعل معه، تكون فيه ديناميكية أكثر. أستاذة فريدة عبري، تحدثنا عن المشاركة في هذه التشريعيات وأهميتها، تحدثنا عن التغيير كذلك اللي كان الشعار والمصطلح اللي تم الترويج له على أكثر من صعيد، لأنه يدخل في صميم متطلبات المواطن الجزائري اليوم. في اعتقادك أستاذة فريدة عبري، اليوم تصحيح مسار سواء سياسي أو حزبي كذلك يتطلب خلينا نقول نوع من الصبر، أكيد. لأنه الأمر ما راحش يكون ما بين دقيقة ووقت نقدر نقولوا يكون تدريجي ويكون عبارة عن مراحل. نقدر نقولوا بأنه اليوم تشريعيات هذه فرصة راح خلينا نقول من خلالها نخطو خطوات نحو مسار التغيير ومشروع بناء الجزائر الجديدة اللي الكل اليوم راه يصبوا من أجل تحقيقه. نعم، هو ربما بين خطاب التهدئة وخطاب التخوين شعرة معاوية.
أنا لا أتبنى خطاب التهدئة، لأن الشعب الجزائري اليوم راهو بلغة العامية شعب مارق، ما كاش اللي يجوز عليه أي كلام. الشعب الجزائري اللي كان توعى أكثر فأكثر وعي ومستوى. حتى الأمي اللي ما دخلش للمدارس وما قراش، روح احكي معاه على وضعية الجزائر، يحكي لك بلغة السياسي، بلغة الاقتصادي، بلغة دارس علم الاجتماع، بكل اللغات. وين توصل للدرجة أنه أنت تندهش في الوعي اللي راهو عنده. هذا نعطي لك أبسط مواطن راهو قاعد برا في الشارع. يعني باش أنا نروح نهدئوا أنه رانا عايشين في الدنمارك ورانا عايشين في الأمريكان، وغدوة إن شاء الله راح نولوا إحنا فرنسا، راح نولوا غدوة لا بلجيك حنايا. ممكن يستمع ليك بلغه سبحان الله البنادم هذا منافق وكذاب، الكلام اللي راك تقول فيه مش صحيح. وبالتالي تمرير اي خطاب على الشعب الجزائري لابد ان يمر بمراحل. على كذا قلت لكم انه حتى لا اتهم بالتهدئه ولا اتهم بالتخوين شعره معاويه. حتى انا بنفسي انا اليوم كمواطن او كسياسي او رجل قانون عن كل هذا اللغط، لابد انه يكون عندنا دراسه سوسيولوجيه للشعب الجزائري. الشعب الجزائري شعب متميز. بلغة العدو قبل الصديق يقول لك العقلية الجزائرية صعبة، وهذه الصعوبة ماهيش ربما ذم بقدر ما هي ميزة. صعوبتنا نتيجة اختلافنا في وجهات النظر، نتيجة اختلافنا في ربما في دراساتنا، في تنشئتنا. تخمام تاع ابن الشمال ماهوش كما تاع ابن الجنوب، ابن الساحل ماهوش كما ابن الصحراء. ولكن اختلافنا في الآراء لا يفسد في حبنا للوطن قضية. نختلف معك في الرأي، ولكن لما يتعلق الأمر الأمر بالوطن ندير كل شيء لأجل هذا الوطن، لأنه هذا الوطن هو اللي كبرني، هو اللي قراني، هو اللي سكنني، هو اللي وصلني إلى ما أنا عليه. ناقشني في كل، نختلف معك وندير معك وش ممكن نوصل. سقف ربما الخلاف بيني وبينك يوصل إلى أقصاها، لكن لما الوطن الاثنين نهبطوا إلى القاع، لأنه الوطن الوحيد اللي في القمة، احنا كلنا أولاده. أنا نقول هذا الكلام سيدتي لأنه هو فعلا المواطن اليوم صعب أنه تقنعوا أنه هذا البرلمان اللي راهو جاي هو اللي راح يحقق لك الطموحات. ولكن احنا دائما نقولوا أنه أي سياسة مهما كانت طريق نحو الديمقراطية، لكن يبقى الأمل أستاذة فريدة، لأنه لما نتحدث عن طبيعة المترشحين اللي خاضوا غمار هذه التشريعيات، يعني حقيقة فيه وجوه جديدة، فيه شباب، فيه كفاءات، خريجي جامعات. يعني بلغة الأرقام أزيد من 74% من المترشحين هم جامعيين. خلينا نقول ممكن أن تعطينا ملامح أنه البرلمان القادم بكفاءاته بإطاراته بشبابه راح يكون التركيبة. بالنسبة لي أنا شخصيا ربما لما بديتوا تعرفوا فينا بالأسماء قلت لكم أنا جدا متفائلة. ربما على نتمنى أن يكون هذا الشعور وصل إلى زملائي أيضا حاضرين معنا في البلاتو. متفائلة علاش؟ لأنه لأول مرة أنا نشوف أنه سنصل إلى برلمان شبابي. إذا كان واحد طالب جامعي حاصل على دكتوراه، محامية أو طبيب، وحضر إلى البرلمان نعم وصحافي، شفناهم وجوه ما شاء الله، وحضر إلى البرلمان ونجح وصوتنا عليه وقعد في المقعد البرلماني وعرض عليه قانون، وكان داير في باله انه مهمته هي رفع اليد بانه راني موافق ولا لا فعلى الدنيا السلام، ما عندناش فين نزيدوا نخمو. والشباب هذا المحبط عنده الحق، لانه يقول لك اللي ما جاتش مع الامه كنت نتوقع فيها مع المثقف، لم يختلف الامر. وبذلك نحن نعول على الشريحه المثقفه، نعول على النخبه. قلنا لرئيس الجمهوريه ما نحتاجوش احنا البرلمان ما يمثلناش. اذا كانت الجامعات بصفه سنويه تخرج الالاف من الطلبه والاساتذه الدكاتره، اكيد راهم معايا في هذا الشيء. ومن بعد نوصل الى البرلمان ونجيب انا واحد حاصل على دكتوراه او ماجستير او مثقف باي صيغه وما يعرفش المهام تاعو داخل البرلمان، انا كرئيس جمهوريه او كمسؤول سياسي ما عندي ما ندير لك. سي بون خلاص، لانه ان الله لا يغير ما بنفسه حتى لما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. هذه النقطه كذلك راح نناقشها مع الضيوف كذلك استاذ عمر هانون والاستاذه منار فتني وكذلك الاستاذه فريده. جزئيه المتعلقه أنه لما نتحدث عن برلمان أكيد المهمة هي التشريع، وهذا ما يعنيش أنه لابد من يصل للبرلمان يكون يفقه في القانون، لأنه حتى هذه الجزئية أثارت نوع من النقاش، لأنه الآن بالنظر للتشكيلة نتاع المترشحين أكيد راح نكونوا أمام برلمان فسيفساء، فيه الطبيب، فيه الصحفي، فيه القانوني، فيه العديد من فيها المعطيات. أثارت كثير من النقاش على كل برلماني لأنه سيصبح مشرع. يجب أن يكون لديه نسبة من الثقافة القانونية، لأنه يكون أدرى بها قانوني. لكن ما تكونش منعدمة تماما. صحيح.
لا ننسى بأن تشكيلة البرلمان هي لجان برلمانية، وبالتالي كل لجنة، هناك اللجنة الاقتصادية الاجتماعية، اللجنة الأمنية، اللجنة المتعلقة بالشؤون والعلاقات الخارجية وما إلى ذلك، كل اللجان التي تتعلق بحياة المواطن سواء داخل الوطن أو خارج الوطن. صحيح. وبالتالي نحن في أمس الحاجة إلى كل التخصصات التي تشكل في حد ذاتها قوة للبرلمان. لماذا؟ لأن كل تخصص راح يندرج ضمن لجنة متخصصة يتبع لها ذلك التخصص. يعني اللجنة الأمنية راح يكون فيها أشخاص متخصصين في الجانب الأمني، اللجنة الاجتماعية، اللجنة القانونية، اللجنة الطبية، اللجنة الصحية، وكل هؤلاء يشكلون البرلمان وتشكيلة البرلمان. وبالتالي فإن هذا الزخم وهذا هذه الفسيفساء كما سميتها، وهي تسمية حقيقية، فسيفساء في التخصصات وفسيفساء في الكفاءات، كل هذه سوف تشكل في حد ذاتها قوة يعتمد عليها البرلمان مستقبلا على أن تكون لديه ثقافة قانونية بأدنى تقدير. لماذا؟ لأن هناك نسب كما أشار الأستاذ، النسب التي بإمكان البرلمان أن يقدم مساءلة لأحد أفراد الطاقم الحكومي، بعض النسب التي يمكن أن نقترح مشروع قانون، نسب يمكن أن فقط برفع وبالتالي, الأيادي. وبالتالي يجب أن نخضع إلى القانون العضوي المنظم والمكمل لكل هذه الاختصاصات والتخصص، عفوا النقاش مفتوح. نعم. وبالتالي فإن كما قلنا هذا الجانب مهم جدا في أنه نعتمد عليه مستقبلا، وهو قوة كما قلنا وليس ضعف. النقاش مفتوح لكم جميعا. فقط إضافة، لما نتكلم أنا على مشرع مختص مثلا في الاقتصاد أو مختص في الرياضة أو مختص في الجانب الاجتماعي، فهو عنده الفكرة وعنده النقائص اللي موجوده في القانون. هنالك في اللجان هذه كاين ناس مختصين في الصياغه القانونيه، يعني هو ماهوش محتاج انه يعرف يصيغ قانونيا او يعرف كيفاش يدير الماده القانونيه. هو احنا واش رانا محتاجين الان؟ انسان لديه قدره على جمع مختلف المعطيات اللي راهي موجوده، القوانين السابقه يطلع عليها، يعرف النقائص وراهي موجوده، يعرف الواقع الذي نعيش فيه والنقائص اللي راهي تخصه، واش يدير من بعد؟ هو يجي من بعد يغير لنا الماده القانونيه ويعطينا الفكره التي يجب ان تتغير حتى استطيع ان اغير الماده القانونيه وتولي نافعه. نعطيك مثلا في الاقتصاد، لما يجي قانون الاستثمار، لما يوصل من كاقتراح من الوزاره او يمكن ان يكون اقتراح من طرف النواب البرلمان اذا استطاعوا ان يجمعوا 20 نائب برلماني، ففي الحاله هذه النائب البرلماني اما يعدل مجموعه من المواد اذا توفرت له 10 من البرلمانيين. كيف يغيرها؟ مش يغير الصياغه، يعطي فكره جديده. قال مثلا، اعطيك مثال، قال اليوم احنا عندنا مشكله كما كانت عندنا القاعده تاع 49 51. قال القاعده هذه غير ممكن لانها تمنع عنا المستثمرين الاجانب من انهم يدخلوا الى الجزائر، فانا نحيو القاعده تاع 49 51. فيجي المشرع او يجي من يصيغ القانون يغير الصيغه تاع القانون، لكن احنا ماناش محتاجين ان الناس يعرفوا يصيغوا قانونيا، نحن محتاجين الناس لديهم نظره، لديهم رؤيه، ويكون كذلك قوه اقتراح. لانه المشكله وين راهي؟ عمر هارون، تكون قوه اقتراح لما نتحدث عن نائب. مشكلة وراهي عندنا احنا في الجزائر، احنا ما عندناش مشكله في الرؤيه التنفيذيه. يجي البرلماني عنده قصور او البرلماني السابق، مانيش نتكلم على جديد، عنده قصور في النظره التنفيذيه. يعني يجي يدير قانون يرفد عليه يده، ما على بالوش كيفاش راح يتنفذ لانه لم يخبر الميدان، ما يعرفش الميدان كيف هو، فمطلوب منه انه يفهم كيف سيكون حتى يضمن التنفيذ تاعو ويضمن فيما بعد الرقابه، لانه من بعد عنده سلطه رقابيه، وهذه مهمه جدا، وهذه اللي افتقدناها في البرلمانات السابقه. لم تكن في هذه النقطه، في هذه الجزئيه كذلك، عندما نتحدث عن عمل البرلمان وكسلطة كذلك رقابية على السلطة التنفيذية، الآن يعني الانتخابات جرت، يعني الأشخاص اللي أدلوا بصوتهم يعني حيكونوا برلمانيين، وأن تحمل صفة ممثل الشعب مسؤولية كبيرة. لذلك يعني على كل الوافدين الجدد على البرلمان أن يقوموا بعملهم على أكمل وجه في ظل كما قلنا تحديات اقتصادية أو اجتماعية كبيرة. هو صح، يا ريت لو كل برلماني اليوم كان ينتظر أو لا يزال ينتظر نتائج التصويت، أنه يدرك أنه صوتنا ليه كان أمانة. حافظ على الأمانة، يرحم بابك. بركات وإحنا 20 سنة وإحنا نروحوا المراكز الاقتراع ونصوتوا عليكم، وتعاودوا تترشحوا ونعاودوا نصوتكم وكأنه ما حشمناش. مرة واحدة
خلوا الشعب يغيظكم، تاسفوا لاجلنا ولو مره. سبحان الله، ما الانسان ما يعرفش شحال راح يعيش. اذا انا هذا الشيء مانيش ندير فيه ليا، لانه مهما كان الحمد لله يكثر خير البلاد، قراتني رباتني كبرتني وصلتني الى ما وصلت عليه. نحكي على جال بنتي، على جال ولادنا، على جال الاجيال القادمه. صحيح. وأنا اليوم باش غدوه بنتي ما تقوليش يا يما ما درتي انت والو للوطن. واش درتي انت؟ ما درتي والو. اللي وصلنا اليوم ان الجزائر ما زالت تتذيل الترتيب في التنميه وربما وتتصدره في الفساد، وانت وامثالك، لان انت ما كنتيش تهضري. انت من الناس اللي كانوا يشيتوا، تعرفي غير الشتاء وتخرجي في البلاطوات وتقولي انه الدوله الجزائريه اللي هي من احسن الدول. نحن في الجزائر المستوى الاجر الادنى المضمون يفوق الولايات المتحده الامريكيه، ومن يتحدث العكس فهو لا يحب الجزائر. تقول انت كنت تقولي هكا، وبالتالي انت وصلتينا الى ما نحن عليه. نصرح مليحه باخطائنا اكيد. هذا البرلماني نقيض من ذلك كذلك نعمل على تصحيح اكيد. هذا البرلماني اللي راح يقعد بعد 4 ايام ولا وهي المده القانونيه اللي اعلن النتائج في مقعد البرلمان، انك نهار اللي نقعدك ولما تحس انه المسؤوليه تكليف وليس تشريف، ولما تحس انه هذه المسؤوليه راح تسال، اذا كان عندك ضمير راح تسال امام ضميرك وامام رب العالمين وامام 45 مليون جزائري. ما تخلينيش مره واحده اخرى نقول يا ريت ما مشيتش نصوت، يا ريت ما تخليش مره اخرى رؤيه رئيس الجمهوريه في التغيير اللي كان قال لنا، وبلغه انا دائما نقولها بلغه الاب مش بلغه المواطن العادي، بلغه الاب. قال لنا واش تحوسوا ندير لكم اكثر؟ انا نروح نخير لكم المترشحين؟ مانيش مش خدمتي. انتم خيرتوا المترشح اذا راك تشوفوا فيه كفء وانت صوت عليه وهذاك الانسان خان الثقه، مش مسؤوليتي. والدليل على ذلك انه الناس اللي خانوا ثقتكم في البرلمانات السابقه، لما مشيتوا ليا للحراك وقلتوا لنا يا رئيس الجمهوريه ذاك البرلمان ما يمثلنيش وما نحتاجوش وهو سبب فسادنا على كل الاصعده، خرجت انا كرئيس جمهوريه وامام تكالب الصديق قبل العدو، وحنا في بوتقه النار. سبحان الله، كاينين ما نقولوش الاعداء من الداخل كما من الخارج، الكل يتربص اليوم يستناو غير فينا نغلطوا برك باش يطيحوا على الجزائر. حليت لكم البرلمان وقلت لكم البرلمان هذا اللي حليته، روحوا انتخبوا ناس كفاءه. اذا انا ما مشيتش نصوت، مع انه الوقت كما قال الاستاذ هارون انتهى، ما بقاش الوقت باش نقول لكم نمشيو صوتوا. لكن بالحديث عن التصويت يعني شفنا مشاهد كنا رصدناها مع عديد ولايات الوطن، على الرغم من كل هذه المعطيات وعلى الرغم من السلبيات اللي كانت تميز المشهد السياسي، المواطنين والمواطنات اليوم مع الصباح توجهوا لمراكز الاقتراع. هذا دليل انه عندهم بصيص امل، لديهم امل في التغيير، فقط تجسيد على ارض الواقع. تفضلوا استاذ. ربما في اطار تنبيه البرلمانيين القادمين لما يمكن ان يكون، لانه هذا وظيفتنا احنا اليوم. انا استاذ جامعي، انا لو ما كانش عندي طموح اني ندخل البرلمان، لان صدقا نشوف باللي وظيفتي انا اني نبقى في مراكز البحث واعين من سيكونوا في مراكز المسؤوليه على مسؤولياتهم. في هذا الاطار يجب ان ننظر ايضا الى التشابك الذي حصل بين السلطه التنفيذيه والسلطه التشريعيه. هناك الكثير من القوانين التي شرعها البرلمان ولم تمر على غرار اللي دار الباز. على كل حال قانون السيارات اللي اقل من 3 سنوات اللي كان عنده سنه هو متوقف بعدم التنفيذ. القوانين بقت حبيسه ادراج من الجهاز التنفيذي. هذا مهمه. نقطه ثانيه، علينا ان ننظر الى نقطه مهمه اخرى، والاستاذات ربما تشاطرني الراي، هي ان هناك الكثير من القوانين التي طرحت لكن التنظيم نتاعها باقي حبيس الادراج ولم يتم اطلاقه. وهنا مشكله ايضا. لما تخرج قانون من البرلمان عليك انت اليوم كبرلماني انك تعطينا صيغه معينه بحيث انك القوانين لما تحطها ما تحطهاش رهينه للنصوص التنفيذيه اللي ننتظروها سنه او 6 اشهر او 10 اشهر. هذا غير منطقي. اذا اليوم الشيء اللي نريده في المرحلة القادمة هو تغيير التجربة البرلمانية، تغيير النظرة الجمعية للمجتمع الجزائري حول البرلماني. هذا البرلماني اليوم انا نظن باللي عيب وعار بعد الحراك انه يكون كاين برلماني ما يفتحش مناوبه نتاعو وما يكونش يعني ما نقولش يوميا، لكن ما يكونش على الاقل مره في الاسبوع على مستوى المناوبه نتاعو. هذا من غير منطقي. اذا يوم التنصيب بعد سنوات وحنا كنا نشوفوا صور حنا كوسائل الاعلام حقيقي كانت الغرفه في البرلمان فارغه. اذا اليوم ما هو مطلوب الان هو تغيير الصوره اللي كانت موجوده سابقا حتى نغير النظره الجمعيه. الشباب يعني حيغيروا تلك الصورة النمطية التي رسمت عن البرلماني في الجزائر. إن شاء الله. أيضا لا ننسى بأن ضعف الجهاز التشريعي أو السلطة التشريعية هو في أبنائها، في القائمين عليها. لما يكون المنتخب
برلماني يحمل تلك الصفة وهو ممثل الشعب بالدرجة الأولى، وهو من يشرع للشعب ومؤسسات الدولة بالدرجة الأولى، أكيد وغيابه في حد ذاته من المجلس لمناقشة ولعرض المقترحات وللتصويت على المشاريع. ونحن لاحظنا عبر شاشات القنوات سواء الوطنية أو حتى الخاصة تلك المشاهد التي أرعبتنا اليوم، وهذا من أهم أيضا الآليات التي جعلت تفشي ظاهرة العزوف، لأن هناك انعدام للثقة بين الناخب وبين المنتخب في أداء وظيفته النيابية والبرلمانية طيلة العهدة. هذا من أهم أيضا الإخلالات. نضيف أيضا إلى أن المواطن الجزائري اليوم أو الناخب عفوا البرلماني عليه تحديين. التحدي الأول هو إعادة الثقة بينه وبين من صوت له حتى يعيد انتخابه مرة أخرى، وأيضا حتى يعيد الثقة في العملية في حد ذاتها، العملية الانتخابية والتمثيل البرلماني. إضافة إلى أنه لما يكون السلطة التشريعية قوية بممثليها، السلطة التنفيذية لا تتغول من خلال النصوص ومن خلال الآليات التي تخول لها بعض الصلاحيات التي تتداخل مع صلاحيات الجهاز التشريعي. وبالتالي نحن ننادي كقانونيين أو مثقفين أو طبقة سياسية بضرورة الفصل بين السلطات، لكن في حقيقة الأمر لا يوجد فصل مطلق في الصلاحيات، هناك تداخل، لكن هذا التداخل تكاملي. هذا ما نريد أن نصل إليه، وليس الفصل الذي يجعل القطيعة بين السلطات دون أن تتكامل أعمالها فيما بينها وتصب في مصلحة مؤسسات الدولة وفي مصلحة المواطن وفي مصلحة استقرار البلد. لأن اليوم نحن في تحدي كبير جدا جيوسياسيا اقتصاديا. لا ننسى بأننا في مرحلة وفي منطقة متوترة جدا على جميع الحدود في الجزائر، وبالتالي وجب علينا أن يكون البرلماني على قدم الأزمة وفي مستوى تطلعات المواطن وتطلعات الأزمة في الجزائر. تفضل أستاذ. عطفا على ما قالت الأستاذة، أنه يمكن أن تكون لدينا حكومة مشكلة من الأغلبية البرلمانية، لأن الدستور الجديد ماذا يقول؟ إما يكون عندك وزير أول إما رئيس حكومة. وهنا إذا كانت هناك أغلبية حتى الرئيس اليوم قال لو كانت هناك أغلبية برلمانية أنا راح نعطي الحكومة الأغلبية البرلمانية. صحيح. يعني احتمال كبير أنه من انتخبناهم في هذه المرحلة هم من سيقودون السلطة التنفيذية، وهنا راح يكون كاين هذا التكامل. والعكس إذا كانت الأغلبية للرئيس أيضا معناتها الأغلبية اللي في البرلمان موافقة يعني برنامج الرئيس، وهنا راح يكون كاين تكامل. لكن النقطة الأساسية هي كيف يمكن لهذا البرلمان أن يعين السلطة التنفيذية، لأنه مرات يمكن أن السلطة التشريعية تثقل السلطة التنفيذية. صحيح. وممكن العكس ما يحدث. احنا ماذا بينا يكون كاين توازن بين السلطتين، بين السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية، لأنه الهدف الأساسي وشنو هو بناء الجزائر. إن اليوم ملينا من الوعود تاع المراحل السابقة ولا العهودات السابقة. الآن محتاجين إلى وعود تطبق حتى وتكون صغيرة، لأنه اليوم المشكل وين راه؟ لما تقدم وعد، هناك الكثير من وزراء في السلطة التنفيذية يعني قدموا وعود ولم يفوا بها. هذا قلل من حتى اليوم من مصداقية السلطة، وقلل حتى اليوم من نتائج الانتخابات. لأنه المرحلة السابقة هنا لو نديروا دراسات، وأنا متأكد من الشيء هذا، يعطونا فقط الإحصائيات ويعطونا الإمكانية ذلك، راح نلقى الكثير من المعطيات التي سببت العزوف في هذه المرحلة. وانا من هذا المنبر نتمنى لو يطلقوا ايدينا كباحثين على نسب سابقه، لانه النسب السابقه حتى كان مطعون في مصداقيتها، يقول لك كل شيء مزور. لكن اليوم لما نشوفوا نسبه قليله يقول لك هذه النسبه الحلال اللي تعكس اليوم حقيقه انه المواطن توجه نحو صندوق الاقتراع وادى بصوته. لو يطلقوا فقط ايدينا في مراكز بحث خاصه يقدر ان يقيمها الاساتذه حتى نرافق ونساعد السلطه التنفيذيه والتشريعيه. وانا اذا كنت لقيت يعني مكسب حقيقي في المرحله هذه هو مكسب النتائج كما تفضلتي وكما الناس هي تعرف. احنا اصدقائنا من هم موجودين في السلطه ونثق تمام الثقه فيما يقدمونه من جهود وفي مصداقيتهم. لكن الان علينا ان نبني الثقه من اجل ان نطلق يعني الواقع الجديد ولا نصنع واقعا جديدا للجزائر الجديد. تحية مجددة لكم مشاهدينا. هذه السهرة متواصلة، الحديث دائما عن هذه المحطة الهامة، تشريعيات 12 جوان. أستاذة بن عائشة، كنا نتحدث قبل فقرة ترندينج عن نسبة المشاركة، حتى إذا كانت ربما ضئيلة إلا أنها تعبر حقيقة عن صوت الشعب الجزائري. نتحدث عن الآن دور السلطة الوطنية المستقلة للانتخابات
كآلية جديدة لمراقبة الانتخابات وكذلك قانون الانتخابات اللي أسس لمنظومة انتخابية شفافة من بينها هذا السلطة. نعم، كنا قلنا ربما في البداية أستاذ محمد على أنه نحن للآن لا نملك أرقام دقيقة حول نسبة المشاركة في هذا الاستحقاق، والسلطة الوطنية المستقلة هي الوحيدة المخولة بطرح هكذا أرقام للتداول الإعلامي، لكن في ربما نسبة قراءات من بعض وسائل الإعلام ومن بعض متخصصين في المجال وين يقولون أنه نسبة وإن كانت ضئيلة أو نسبة قليلة لا تغير في الأمر شيء عدا بعض القراءات السياسية لبعض الأحزاب، ونشوفوا أنه متى كانت النسبة مرتفعة فهي تفتح ألف باب للتشكيك والتزوير، وإذا كانت نسبة قليلة فهي ربما الحقيقة. السلطة الوطنية المستقلة اتخذت موقف حيادي، قالت أنا بالنسبة لي لا أنا مع سياسة تضخيم الأرقام حتى يبدو أنه في إقبال شعبي، ولا في سياسة تصغير الأرقام حتى نبتعد عن بوتقة من يتهموننا بالتزوير. أنا سأقول الأرقام حقيقية، لأنه لا يوجد نص صريح في قانون العضوي الانتخابات يؤشر على أنه في سقف نسبة معينة، وإلا يمكن أنها تكون في هذه التشريعيات. لا توجد مادة قانونية. نعم، مشروعية البرلمان تتحقق في ناخبين توجهوا إلى صناديق الاقتراع، أدلوا بأصواتهم، النتيجة بعد 4 أيام سوف يعلن عنها، وهنيئا لكل من فاز بهذا الاستحقاق الرئاسي. لكن السلطة الوطنية المستقلة اليوم هي للأمانة وبدون لا نزكي على الله أحدا، ولكن هي وحدها المواقف من تتحدث. كان رغم أنها سلطة حديثة العمل فيها كان صعب وشاق. تذكروا الأستاذ الذي غادرنا منذ قليل كيف كان يتحدث على المحاضر التي كانت تصل ليلا، والأستاذ القديرة أيضا في معلوماتي أنها كانت عضوا فيها. الناس عانوا، الناس شريك استراتيجي في بناء الديمقراطية في كل الدول اللي لديها موروث قانوني، موروث ثقافي، موروث سياسي، اقتصادي، إنما تعطي بعض صلاحيات تنظيم الانتخابات للوزارة الداخلية. اليوم حتى فصل الإدارة عن السلطة، تحييد الإدارة أكثر اليوم. نعم، حتى ربما لا نفتح أبوابا للتشكيك ولا للتخوين ولا لاتهام كائنا من يكون بتزوير العملية الانتخابية. وقمنا بإعداد ما يسمى بآلية السلطة المستقلة للانتخابات، فيها ناس قانونيين مشهود لهم بالنزاهة على رأسهم السيد محمد شرفي. هذا الإنسان كان يوما ما وزيرا للعدل، تقلد حقيبة وزارية من العيار الثقيل، وبالتالي أنا لا يمكن أن نتهم هذا الإنسان بالانحياز لصالح حزب أو قائمة معينة. معه ناس من خيرة أبناء المجتمع، من الناس القانونيين تم انتقاؤهم ربما بوسائل تقنية، والناس يحبوا البلاد، ناس ما همش من أسماء فيها نوع من الشبهة أو نوع من التضليل أو نوع من ربما من الأمور اللي تخلي الشعب أو المواطن ما يرتاح لهمش. هؤلاء العناصر ما يشكلون السلطة المستقلة للانتخابات ذات على عاتقها هذه المسؤولية الكبيرة، وقالت بإذن الله راح نكون قدها، أنا راح نكون قد هذه المسؤولية، ولكن بشرط ما نقبل تدخل ولا سلطة، ما نقبلش تدخل الإدارة المحلية. أنا وحدي سيدة القرار، أنا كرئيس سلطة مستقلة مع الأعضاء المكونين، مع كل من يحب هذا الوطن وبإمكانه مد يد المساعدة، سوف نحن من نتولى إخراج الجزائر من تلك البوتقة التي يريد البعض إدخالنا فيها، ألا وهي سياسة الديكتاتورية وفرض سياسة الأمر الواقع، فنصل إلى بر الأمان الذي هو الديمقراطية. كرئيس للسلطة وكسلطة، أتحدث عن السلطة لا عن الأشخاص. نظمنا انتخابات رئاسية وكنا قلناها، وسائل الإعلام العدو قبل الصديق زكى الانتخابات وين قالوا، ولو أنه ببعض من الألم حسينا شوية بألم لما يجي قنوات محلية أجنبية وعربية يقولوا لأول مرة في الجزائر الرئيس عبد المجيد تبون يصل بانتخابات رسمية. نحسوا في 2021 مازال يقولوا علينا هكا، يا ريت لو قلتوا علينا هذا الامر في سنوات الالفينيات او التسعينيات، وكانهم سلموا جدلا ان كل الرؤساء السابقين كانوا نتيجه عمليه تزوير، وان عبد المجيد تبون هو الرئيس الوحيد الشرعي. معليش يكثر خيركم، على الاقل اعترفتوا لنا بالشرعيه، بتجربه ديمقراطيه اعترفتوا لنا بها. مشينا الى الدستور لاول مره، انا نقولها لكم بلغه الملاحظ، لاول مره كنت ما رانيش متاكده 100% ان الدستور سوف يمرر. لما يكون عندك هذاك السسبنس كمواطن، والله ما راني عارفه شكون حيطلع رئيس جمهوريه، ما حديش فكره، لانه ما نقدروش نعرفوا.
وين كاين في دول اجنبيه صعب التنبؤ. انا واحده من الناس كنت نعتقد انه هيلاري كلينتون حتطلع رئيسه، فجاه طلع ترامب. هذه حدثت في الجزائر. كنا نقولوا انه الدستور ما راحش يحظى بتزكيه شعبيه لانه فيه ما نقدرش نتنبأ بالنتائج لانه العمليه شفافه مصداقيه، ما نقدرش نعرفوا انه هذاك الشيء راح يكون في وقت سابق، ما نكذبوش على بعضنا. الامور كانت محسومه من قبل. الامور كانت محسومه والنتيجه، وهذا الامر كذلك اللي ادى بالمواطن انه ينفر من العمليه الانتخابيه. يقول لك انا ليش ندلي بصوتي؟ كل شيء احكام مسبقه، وفي الاول وفي الاخير رانا عارفين شكون راح يوصل. اليوم نعم استاذه ماجد، هذا تثمين اللي عمل استاذ سمحي لي، هذا تثمين اللي حبينا نوجهه ربما ايات الشكر والتقدير، فهي للسلطه الوطنيه، هي اللي وصلتنا لهذا الشيء. والا لو ما كانت هي، وين كنا قبل سنوات؟ وعلى كنا نعرفوا المشهد السياسي سنه قبل ما يكون. السلطه الوطنيه خلتنا نعيشوا في حاله سسبنس، حاله ترقب، ما نقدرش نعرف شكون راح يكون الا يوم الاعلان عن النتائج، وهذه ثمره الديمقراطيه الحقيقيه على ما اعتقد. في الكثير مما قلت أستاذة لا أشاطرك الرأي. لماذا؟ لأن الأمر يتعلق أساسا بالإرادة السياسية. في السابق كان هناك القانون العضوي للانتخابات المنبثق عن دستور 2016، وعندما نقول دستور 2016 لم يقدم إلى الاستفتاء، وكل الشعب الجزائري يعلم ذلك، مر عن طريق البرلمان، ونحن نعلم ما كان في برلمان 2016. صحيح، هذا الجانب الأول. الجانب الثاني، الهيئة العليا المستقلة لمراقبة الانتخابات التي انبثقت من مادة 194 من الدستور 2016 كانت لديها صلاحيات ضيقة جدا بإرادة سياسية مفتعلة وبخلفية معينة، وهو عمل رقابي فقط. وحتى العمل الرقابي عندما يرتقي الفعل المجرم إلى الوصف الجزائي يرفع إلى النيابة العامة، إلى سيد النائب العام، وبالتالي صلاحيات الهيئة العليا كانت فقط في الفصل في الإخطارات، من أنها في الإخطارات البسيطة جدا وليست الإخطارات التي تأخذ الوصف الجزائي. هنا الإرادة السياسية. اليوم عندما جاء الدستور الجديد وانبثق عنه القانون العضوي للانتخابات الجديد، والذي انطوى تحته أيضا صلاحيات السلطة الوطنية للانتخابات بجميع الصلاحيات بتحييد الجهاز التنفيذي. ونحن نعلم مواطنين وناخبين وسياسيين بأن التزوير كان ربما يحصل على مستوى الجماعات المحلية وليس على مستوى الهيئات التي كانت تشرف، سواء لجنة أو هيئة تشرف على الانتخابات. لم يتم التزوير على مستوى، إنما على مستوى الجماعات المحلية التي كانت تتحكم في القوائم وفي عملية الفرز وفي عملية كل العمليات. نعم، وبالتالي اليوم هناك إرادة سياسية، هناك دستور مر عن طريق استفتاء شعبي مما يضفي عليه الشرعية والقوة والفعالية في التطبيق. هذا جانب. الجانب الثاني القانون العضوي الذي ينبثق عنه، ولعلمكم أن القوانين العضوية تأخذ المرتبة الثانية بعد الدستور من حيث القوة، وبالتالي فإن القانون العضوي للانتخابات أيضا جاء من خلال الآليات التي خولت للسلطة كل الصلاحيات من تنظيم ورقابة وإشراف على العملية، وبالتالي ما يضفي القوة على السلطة في أنها تمارس عملها بدءا من استدعاء الهيئة الناخبة إلى غاية الإعلان المؤقت للنتائج. أيضا تحييد الإدارة نهائيا عن العملية، ضمانة من بين الضمانات التي تشكل صمام أمان لحماية صوت المواطن. كل هذه الآليات تدخل في وتندرج ضمن الإرادة السياسية. هناك إرادة سياسية، الإرادة السياسية نعم، هناك إرادة سياسية للمضي بالإصلاحات نحو حتى تأخذ مجراها أكثر. الشعب هو من استطاع أن يفعل كل هذا. صحيح. لأنه لو لم يخرج الشعب ولم يريد الشعب التغيير لما استطعنا الوصول إلى هذا الشيء. يعني ممكن نحطوا قوانين والقوانين تكون موجودة، لكن الآن السلطة سواء كانت تنفيذية أو تشريعية أو محلية هي تحت ضغط الشعب، لأنه الشعب الآن أظهر نسبة عالية من الوعي. أن اليوم كنا نتكلموا كلامنا راهو تحت المجهر، أنا ولا أي واحد آخر. صحيح. فاليوم السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية تعي ذلك، وتعي أننا اليوم تحت مجهر الشعب. يعني اليوم لو قمنا بأفعال، يعني حتى الآن لو السلطة المستقلة ما كانش هذاك الضغط الشعبي وهذاك الوقوف تاع الشعب والخوف من سلطة الشعب اللي هي السلطة الحقيقية اللي تبني أي دولة، لا يمكن أن تكون هناك تجاوزات. لكن اليوم أي واحد يقوم بتجاوز هناك خوف كبير من الشعب الذي يستطيع أن يغير مصير تاع دول. أنا دائما كان عندي واحد المقال كتبته مرة، قلت قوتين لا يمكن إيقافهما،
قوة الماء، الفيضانات، وقوة الشعب. صحيح. هذا هو الشيء اللي لازم نوقفوا عليه الآن، لأنه الوضعية اللي رانا فيها الآن هي وضعية ناتجة عن أفكار نابعة من الشعب. اليوم الشيء الأساسي اللي ما زال الشعب ينتظره، هل يمكن أن نعيد له آماله من خلال تحقيق نتائج ميدانية، أم سنبقى نتكلم من أجل الكلام؟ لأن الشعوب في العادة تبحث عن الملموس. مارغريت تاتشر بقوتها وجبروتها في انجلترا في السبعينات وتم اسقاطها لانه كانت هناك ازمه اقتصاديه. لهذا انا دائما اركز على نقطه مهمه، يجب ان تكون هناك اولويه الى الجانب الاقتصادي، ويجب ان تكون هناك تغييرات عميقه في الجانب الاقتصادي وبسرعه. لماذا؟ لانه تخاف الان انه المواطن يبقى دائما يشوف بلي كاينه وعود وما كاينش تنفيذ على ارض الميدان. لهذا دائما انا ادعو دائما الى انه نغير في الجانب الاقتصادي، نفتح المجال اكثر. هنالك رغبه كبيره من رئيس الجمهوريه في هذا الاطار. الان تنقصنا الجانب التنفيذي او الرؤيه التنفيذيه. كيف يتم ترجمه كل هذه الامور على أرض الميدان، على أرضية الواقع اللي تعتبر تحدي؟ قبل أن نستكمل النقاش استسمحكم أساتذة وكذا مشاهدينا، نمر الآن لفاصل إشهاري. المرأة الجزائرية التي فرضت نفسها كمترشحة وكذلك كمنتخبة، يعني صحيح. المرأة الجزائرية جزء لا يتجزأ من المجتمع الجزائري كما قلت، سواء ناخبة أو منتخبة. الآن رهان كبير عليها للمساهمة في التغيير إذا وصلت إلى البرلمان. نعم، اليوم نحن أمام 22,000 مترشح، هذه الإحصائيات التي رصدتها السلطة. أيضا نحن أمام عدد 5743 مشاركة نسوية، التأنيث السياسية فيما يتعلق بالمترشحات. نعم نسبية، المشاركة النسبية في قرابة 6000. نعم. ربما الإحصاء خارج الوطن وداخل الوطن، نتكلم عن داخل الوطن. بالتالي هذا العدد المهم جدا بكفاءته، بقدراته، بإمكانياته التي تجندت أثناء الحملة الانتخابية، أيضا فيما يتعلق بالقوائم، سواء القوائم المستقلة أو القوائم الحزبية على حد سواء. نلاحظ بأن الرهان قوي جدا على المرأة باعتبار أنها فاعل سياسي وشريك سياسي مهم جدا، أيضا فاعل اجتماعي يعول عليه باعتبار أن المرأة تمثل نصف المجتمع. وأنا دائما أقول وأرافع بأنها كل المجتمع، لأنها هي نصف المجتمع وهي من أنجبت النصف الآخر، وهذه حقيقة لا ينكرها علينا أحد. أصبحنا نجدها في كل المجالات، أصبحت شريك أساسي. صحيح، هذا حقيقي. وبالتالي فإن هذا العدد يجب أن ينظر إليه كقوة. لكن المشاهد اليوم والقارئ والمقيم للمشهد السياسي بين قوسين يلاحظ بأن تم التسويق لهذه العملية، تم التسويق لوجود التأنيث السياسية في المشهد السياسي وفي العملية برمتها من خلال الأحزاب السياسية التي أركز أو أسلط الضوء عليها. لكن صدمتني صراحة اليوم المشاهد الانتخابية في الفعل الانتخابي في مكاتب التصويت، عدم وجود أو انعدام لوجود مرافقات أو زوجات رؤساء الأحزاب السياسية الذين رافعوا من أجل المرأة، ورافعوا من أجل صوت المرأة، ورافعوا من أجل إشراك المرأة، ورافعوا على ضرورة وجود المرأة في المجال النيابي وفي السلطة التشريعية وفي المجالس المنتخبة سواء محليا أو حتى وطنيا. أين رفيقتك وزوجتك وشريكة حياتك في العمل السياسي؟ هي من تؤيدك في العمل السياسي، وهي من تؤيده على غرار الحضارات، على غرار الدول المتقدمة. نحن نلاحظ الانتخابات في فرنسا أو في بلجيكا أو في الولايات المتحدة الأمريكية أو حتى في الدول الإسلامية مثل تركيا وماليزيا، المرافقة الزوجة هي شريك سياسي وهي لديها صوت وفقا للدستور والقانون. وهذا ما لم نلاحظه اليوم عدا وجود زوجة رئيس الجمهورية التي حفظت ماء وجه الجزائريات داخل وخارج الوطن. ولا ننسى التسويق الإعلامي للمجتمع الجزائري خارج الوطن، وهي صورة تعكس إن كانت حقيقة المرأة تتوفر على قيمة حقيقية داخل مجتمعها، أم مجرد تسويق إعلامي فقط وترويج في الألفاظ والمصطلحات. أستاذة فريدة، حابة تعقيبك فيما يتعلق بمشاركة المرأة اليوم في هذه الانتخابات.
سواء من خلال قوائم الترشيحات أو خلال اليوم توجهها لمراكز الاقتراع. باعتقادك اليوم أو قبل أن استكمل من نعم الولايات قال أنه معدل المشاركة هكذا، نسبة المشاركة 30.20%. معدل وقال المشاركة. معدل المشاركة، وأعطى بعض الأرقام. 6 ولايات سجلت فيها نسبة مشاركة بأكثر من 50%. في 3 ولايات في الوطن سجلت فيها نسبة المشاركة بأكثر من 40%. 14 ولاية سجلت ما بين 30 إلى 40% نسبة المشاركات. 9 ولايات ما بين 25 إلى 30%. 10 ولايات نسبة المشاركة فيها ما بين 20 إلى 25%. أو في ولايات كذلك ذكر عدد أقل. الولايات التي فاقت نسبة المشاركة حوالي 50%. كان ذكر ولايتين. فيه ولاية قال بأنه سجلت 72.84%، وولاية أخرى 63.70%. نقدر نقول أنه السيد محمد شرفي أعطى نسب تقريبية فيما يتعلق بالمشاركة في هذه الانتخابات التشريعية، وتكرر فيما يتعلق بمعدل المشاركة اللي بلغ حوالي 30.20%. وقال معدل المشاركة لأنه النسب راح يتم الفصل فيها بعد انقضاء الأجل القانونية. لكن كان بودنا لو يعطينا المواطن نسبة المشاركة، لأنه لم أفهم كقانونية وسياسية ما معنى لفظة معدل. هل تعني حتى بالنسبة لقراءة المواطن، هل تعني نسبة المشاركة، النسبة النهائية للمشاركة علامة استفهام؟ وأيضا بالنسبة لقراءتي الشخصية، لماذا لم يعطينا مثلا الولايات التي تجاوزت فيها نسبة 50%؟ وهي مهمة جدا إن كانت الهيئة الناخبة هيئة معتبرة، لأنها سوف تحدث الفارق. لكن إن كانت هيئة ناخبة قليلة سوف لن تغير في النتائج النهائية، لأنه الاعتبار في آخر المطاف يكون بالهيئة الناخبة الكبيرة، مثلا في الجلفة، في وهران، في الجزائر العاصمة، في سطيف. هذه نعم ننسى بأن في وهران في بيرجير هي أكبر دائرة انتخابية في الجزائر، يعني بما يعادل بعض الولايات، يعني بعض الولايات مجتمعة، وبالتالي أهمية الولاية بالنسبة لارتباطها بهذه النسبة مهم جدا في إعطاء المعلومة. الأرقام هو فعلا مهمة، وكان لابد على السيد رئيس السلطة أنه يعطيها ولو بنوع من الدقة، أنه يفتح المجال لبعض من الغموض، فهو يفتح المجال للتشكيك وبعض من التفسيرات التي تبدو خاطئة. أنا شفت الأستاذة لما قالت أنه كلمة معدل في البداية سيد محمد شرفي ولكن قال نظرا للمؤقتة من جهة، وكذلك أنه الأمر معقد بالنسبة مؤقتة أولا. ثاني ربما المصطلحات لا سيما في الرياضيات لابد من تدقيقها، هذا الشيء اللي تعودنا عليه، ولكن هو حسمها منذ البداية على أن ما أملكه كما قلت هو عبارة عن دراسة تبدو مبدئية فقط، ولكن سوف يفصح عن الأرقام في حينها، أرقام الدقيقة التي سوف تروج للرأي العام طبعا وإلى ربما كل المتتبعين للشأن الجزائري، سوف يقولها في حينها، وستكون أرقام دقيقة بلغة الرياضيات، والتي ربما لا يمكن لأي كان الطعن فيها. أرقام، ولكن مع ذلك نكون صادقين معنا، تبدو أرقام مشجعة. يتحدث على بعض الولايات التي فاقت فيها نسبة التصويت 50%. الولايات فيها أكثر من 72% نسبة تصويت في ولاية مع تعداد الهيئة الناخبة. ونتمنى أن تكون هذه الولايات من كبريات الولايات اللي فيها دوائر انتخابية وتعداد سكاني، نتمنى باش نرفعوا نسبة التصويت. ولكن يبدو الأمر من خلال دراسة تقريبية، دراسة ما نقولوش تفاؤلية، لأن الأرقام وحدها تحكي. إذا ما اعتبرتش 76% تفاؤل، فعن أي تفاؤل أنا نتحدث. قلنا فقط نتمنى أنه تكون الأرقام اللي غدا، الأرقام الدقيقة اللي اعتمدها تكون هي الأرقام الأكثر تفاؤلا. أنا أتكلم لو سمحتم أساتذة الكرام عن أهمية التمديد. هو أخذ قرار، وهذا من صميم صلاحيته القانونية، في أنه يمدد المدة سواء لبعض الولايات أو كل ولاية الوطن. وهذا أخذ قرار في اعتقادي صائب في أنه مدد لكل ولاية الوطن، نظرا لخصوصية المناخ في السائد في الجزائر، خاصة في بعض المناطق الجنوب وحتى في بعض مناطق الشمال، وهو قرار صائب جدا. إضافة إلى أن المشاركة لدى الجزائري عموما والعنصر النسوي خصوصا تكون في الفترة المسائية، وهذا مؤشر إيجابي أيضا في ارتفاع النسبة من 14.9 على الساعة الرابعة. إلى أستاذ أستاذ عمر هارون، تحليل الاقتصادي لربما لهذه الأرقام. أنا كنت الآن في الصفحة الرسمية للسلطة، لقيت 6 منشورات في اليوم هذا، نظن باللي هذا عدد منشورات قليل جدا.
يفترض أن تكون هناك سياسة إعلامية أكثر يعني أقرب إلى المواطن، لأنه خاصة فئة الشباب تتبع المعلومة عن طريق صفحات التواصل الاجتماعي. وكان صفحة رسمية للسلطة 6 منشورات حول الانتخابات، وكلها كانت تغطي تقريبا خرجات تاع رئيس السلطة. نظن بلي 6 منشورات قليلة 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 جدا. على السلطة أن تراجع هذه النقطة لأنها مهمة ومهمة جدا. بالنسبة للأرقام نظن نخلوا الأرقام في الكثير من الولايات مشجعة، لكن طبعا كي نقولوا 50% يجب أن نرى كم هيئة ناخبة حتى نعرف يعني هذه النسبة والتناسب. تبقى فكرة المعدل مهما يكون. أنا كي نقول معدل واش معناتها؟ معناتها اجمالي يعني عدد الولايات اللي كاينه، عدد الناخبين على عدد الولايات اللي كاينه، تقريبا هذا هو المعدل. تقريبا اذا نسبه المشاركه راح تكون قريبه، نسبه المشاركه نظن راح تكون ما بين 25 الى 30%، يعني في هذا الاطار. غدا راح نتاكد ان شاء الله من خلال النسب اللي ستطرح على مستوى السلطه المستقله. لكن مع ذلك اذا وصلنا الى ما بين 25 الى 30% نظن انها نسبه يعني معقوله الى حد كبير، خاصة أنه الأساتذة يعرفوا وإحنا كباحثين نتبعوا فكرة العزوف الانتخابي ماهيش فكرة جزائرية، يعني ماهيش حاجة خرجت في كبرى الديمقراطيات، فكرة عالمية وموجودة في كل دول العالم. لهذا فالعزوف الانتخابي في المرحلة اللي رانا فيها إلى حد بعيد مقبول، لكن نحتاج إلى ديكليك في المرحلة هذه حتى نقول للمواطن أخطأت، راجع حساباتك في الانتخابات المحلية وفي الانتخابات اللي راهي جاية بإذن الله. نعم، يجب أن أيضا ننوه بضرورة وضع استراتيجية. أنا أتكلم عن السلطة، وضع استراتيجية كيفية تحسيس والعمل ما بعد الانتخابات، وليس العمل فقط مناسباتي ويتزامن مع استدعاء الهيئة الناخبة واستحقاق انتخابي فقط، ولكن يجب العمل على هذا عمل الأحزاب كذلك، عمل الكل، عمل الكل، الكل المجتمع المدني، كل من ينخرط في هذا المسار السياسي هو مطالب بهذا الأمر. نعم، حتى لو سمحت حتى على مواقع التواصل الاجتماعي، حتى كمواطن ابحث في الأمر إن تريد التغيير حقيقة، لأنه عندما نطالب بالتغيير ونحن نعزف عن أبسط حقوقنا وهو في حقيقة الأمر حق وواجب ولا نؤديه، فكيف نطالب بالتغيير وكيف نطالب أيضا بأن نذهب إلى الأمور الإيجابية؟ السياسية نحن نعيش يعني أحداث كثيرة في المجتمع تمس يعني المواطن الجزائري. ربما الأحزاب السياسية كانت بعيدة، يعني مناسباتية فقط، ما فيش حتى بيان حول حادث ما. يعني صحيح. عن التربية السياسية، هذا الشيء نحتاج إلى وقت من أجل العمل فيه. انتقادنا الآن للسلطة في الجانب الإعلامي مثلا ليس انتقاص من قيمتها، لأنه صدقوني أنا نعرف شخصيا يعني اللي حاكمين السلطة مستقلة هم أصدقاء، هم زملاء، ناس يعملون بجد، يعني يبقاو 12 تاع الليل وحدة تاع الليل ما يرجعوش لديارهم. اليوم الناس راهي مجندة في المكاتب في الغرف من أجل العمل. هذا ليس أنا نحكي اليوم لجورجي، لكن هناك عمل تحضيري كبير قاموا به لهذا في ظرف يعني صغير. وما تنساوش انه قانون انتخابات جديد كان لازم يتكيفوا معاه. هذا لا يعني كلامنا لا يعني انتقاص تحدي كبير يعني. اذا الشيء اللي فقط احنا كي نشوفوا نقائص نشوفوا يعني امورات حتى نكملها، لكن الدور الان والشيء المهم جدا اللي الان نقوم به هو اعاده مصداقيه نتائج الانتخابات. بكري كنا نقولوا 50 و60 و70 و99 نظريه عدل الامام في الانتخابات، الان ما عندناش هذيك النظريه. الان الارقام الحقيقيه كما هي توضع فوق الطاوله، ما افرزه الصندوق، هذه إرادة الشعب، وهذا هو اللي يهم الان في بناء الجزائر الجديده. طيب أستاذ، كذلك يعني عندما نتحدث عن المشاركة، عن العزوف، الآن نتحدث عن المجتمع المدني. دوركم أنتم كنخبة كذلك، أنتم أساتذة جامعيين، وسائل الإعلام كذلك يجب أن تقوم بدورها الأحزاب السياسية. أنا صراحة أؤمن على أنه أي طفرة نوعية تحدث في الجزائر سياسيا اقتصاديا تنمويا لابد فيها من كل الشركاء. يد واحدة ما تصفق، ممكنناش نتكلوا فقط على الجهاز التنفيذي ونقولوا انه انت الوحيد المسؤول على اعاده الجزائر الى كفرد، يعني ان يشارك في التغيير. هذا انا يعني ايضا نشارك في التغيير. مشاركتي في التغيير ما تكونش فقط ربما انه في البلاتوهات فقط ونبدا نحكي. مشاركتي في التغيير اولا انه نوضع الثقه في من وليتهم امري، لازم نوثق فيهم، مش كل من قال كلمه نتهمه بالتخوين ونقول له انت ما راكش تحب خير البلاد وانت نعطيك فرصه للمجال، نعطيك فرصه للحوار، اؤمن بقدراتك، ان اصبت فلك اجرين وان عملت واخطات فلك اجر. في كل الحالات انت مواطن مثلي، عندك حقوق المواطنه لازم تمارسها على اكمل نوع. انا نشوف انه الطريق مازال شاق وطويل ومحفوف بالمخاطر. لازم مشاركه جميع اطياف المجتمع المدني،
سواء النخبة، سواء ربما الفئة قليلة لمستواها العلمي محدود، اقتصاديين، سياسيين، المجتمع المدني، الجمعيات، كلها مسؤولة على قيادة سفينة الجزائر. نعرف أنه كل سفينة تقول أنا لا أحتاج إلا لربان واحد، ولكن لما تكون السفينة تمشي في الطريق الصحيح، لما تكون السفينة نعرفش لما يختلفوا الآراء ما راحش تفرى الأمور. لكن احنا في اليوم الله غالب علينا، وضعنا في أمر مجبرين عليه، وماذا بينا نأمنوا أنه سفينة الجزائر اليوم فيها ربان، ولكن هذاك الربان أو خرج لنا العيب قبالة، قال لنا عاونوني، قال انا ما جيتكمش لا املك لا عصا موسى، ما عنديش انا عصا موسى نقول لها نخبطها دير المعجزات، وزمن المعجزات والانبياء والرسل قد انتهى. انا بشر مثلكم، انتخبتوني، لست رئيسا عليكم، انا رئيسا لكم فقط، مانيش رئيس عليكم، انا رئيس لكم. اعطيتكم برنامج انتخابي، قدمت للرأي العام، وافقت عليه، صادقت عليه، فرحتوني لأنكم وضعتوا في ثقة. أنا عندي عام ونص فقط، أنا ما خلطتش في الصندوق، ما خلطتش في الكرسي، عندي فقط عام ونص. إن أصبت اجروني، اصبت انه اول مره نكون رئيس شرعي، اصبت انه عدلت لكم الدستور، اصبت انه حليت لكم البرلمان، لكن الخطوات القادمه من يجي انا مسؤول عليها يا ناس. اذا رحنا لمؤسسات الدوله الكبيره ولقينا انه في ناس يقومون بتبديد المال العام واختلاسات واجهزه العداله، اليوم لو كنت تروحوا للمحاكم، نقولها لكم فقط، نحكي لكم انا بلغه المراقب، لو كنت تروحوا فقط للمحاكم الجزائريه وتدخلوا وتشوفوا كم من قضايا الفساد، والله لا نحشموا. في واحد الوقت كنا نقولوا غير الاولاد الصغار مساكن ضحايا الظروف الاجتماعيه اللي يسرقوا، تلقاه عنده مال قارون ورايح يسرق، يزيد المال البحر. ناس كيما هذوما الطماعين، هذو الناس الطماعين اللي مازالوا لحد الان ياكلوا في الخيرات هذوما البلاد. اسكو هذه مهمه رئيس الجمهوريه انه يبلغ عليهم؟ لا انا كموظف في بنك ولا انا كموظف في مؤسسه نخدم فيها، لما نشوف انه في فساد انا نروح نبلغ. ما نحملش ربما الجهاز التنفيذي والسلطه والرئيس نحملك مسؤوليه هذا الفساد لو في الجزائر. احنا أستاذة فريدة في هذه الجزئيه، نجاح التجربه البرلمانيه القادمه اللي الكون راح يعول عليها من اجل تغيير هذا المشهد السياسي، او من اجل انه حقيقه نصل الى هذا التغيير لكل مواطن اليوم الجزائري يرغب فيه. نعم. في اعتقادك ما هي الامور الواجب ان نركز عليها مستقبلا حتى تنجح هذه التجربه البرلمانيه؟ حتى تنجح التجربه البرلمانيه لازم كل برلماني يعرف انه وصلناه للصندوق بشق الانفس. شحال عندنا من جمعه وحنا حرقتنا الشمس، تحملنا الشتاء، ناس صايمه رمضان وإحنا خارجين رافدين اللافتات ونقولوا لا للنظام السابق، نريد قطيعة مع النظام السابق. كامل هذه الأمور اللي درناهم لك وقعدناك على مقعد، ومعليش خلص 30 مليون، مش قضيتنا، لأنه راك خدام في النهاية. منهم من كان مسؤول استقال من منصبه وراح للبرلمان ويخدم باطل، ما يوكلش ولاده. مش مسألة أنه أعطيناك راتب، لأنه الراتب أعطته لك الدولة تثمينا لعملك كنيابي، ولكن حلل دراهمك، حل لهم يا اخي، راك قاعد على الكرسي الانتخابي. وكذلك بحاجه لظروف، اكيد بحاجه لمناخ، نعم، بحاجه لاشراف وتعاون حتى حقيقه يصل الى ان يؤدي ادواره كنائب. لانه اليوم لما نحملوا المسؤوليه للنائب 100% ولا نحملوا المسؤوليه لاي شخص اخر، مش بامكاننا انه نحقق كل هذا الامر. باش نقول صلاحيات اكيد عنده صلاحيات على حسب الصلاحيات اللي راهي موكله له اليوم يمارسها تحت قبة البرلمان. وفر له الاجواء المهيئه اللي تعاونوا باش يؤدي مهامه على اكمل نوع. ليس من الصعب ان يوجه سؤال شفوي ولا سؤال كتابي للسلطه التنفيذيه. راهم كاينين النواب راهم يجوا من اقصى الجنوب باش يجيو للعاصمه وما يباتوش في لي زوتيل ومخلين اولادهم باش غدوه يروح يصوت. انا اثمن عمل هذا النايب، وحتى نسميو الاسماء بمسمياتها وما نظلموش ناس، ونتمنى تشاطروني في هذا الراي. ماشي اللي كانوا قاعدين في البرلمانات السابقه كامل ماهمش ملاح، كاينين الناس ساكن والله لا عاناو ووصلوا وحبوا يوصلوا، ولكن الايادي التي كانت تشجع الفاشل على الفشل اكثر من الايادي التي كانت تدعم الناجح. الناس الى اليوم ما حبوش، ما لقاوش عليها. اسمحي لي استاذ، انا نظن البدايه تكون من خلال تشريع قوانين داخل غرفه البرلمان. صحيح. لانه الدستور اللي من ترجمه كل هذه القوانين انه تضبط العمل النيابي. النواب هذو اللي ما يجوش، النواب اللي ما يقوموش بالوظيفه نتاعهم، النواب كيف هو النائب اذا في البدايه وضع على نفسه هذا السيف وحد نفسه بهذا السيف، في هذه الحاله راح تكون هناك ثقه من المواطن في هذا البرلمان من البدايه. يبدا بنفسه، لان يقول لك المؤمن يبدا بنفسه، يبداوا بانفسهم، يحطوا لنا قوانين تضبط العمل النيابي تخلينا نشوفوا كيف راهم يعملوا.
من بعدين انا متاكد انه العمل سيستمر. لما نشوف انا في القناه البرلمانيه ولا في النقل البرلماني، البرلمانيين الموجودين يدافعون، يفاوضون الحكومه، يعملون ميدانيا يعني من خلال لجان تحقيق. احنا عمرنا ما شفنا لجنه تحقيق في البرلمان الجزائري اللي محتاجه الى 30 نائب باش تخرج لجان تحقيق. اين هي؟ امر اخر. لماذا نخليو هذه 20 نائب باش نديروا قانون، و10 باش نعدلوا ماده، و30 باش نخرجوا يعني لجنه تحقيق؟ الان نحن في برلمان راح يتميز بالاحرار، راح يكونوا الاغلب، يعني هذا توقع السياسي، الاحرار راح يكونوا اغلبيه. لهذا لازم نخفضوا في هذه الاعداد باش لماذا لا ندير انا اليه انه النائب في حد ذاته يقدر يقترح قانون نفسح مجال، لانه ماهيش قران، هذا القوانين ماهيش قران. لازم على النواب ان يقنعونا. مفروض من الخطاب هذا مش انا اللي نقوله، مفروض المترشحين والناس اللي في البرلمان هي اللي تقوله، لكن نحن هنا من اجل التوجيه ومن اجل فتح الاعين على ما يمكن القيام به. التي لابد تداركها. قانون داخلي، هكذا حيكون قانون داخلي. نعم. لانه مع بدايه العهده يصوتوا ولا يكون فيه قانون داخلي هكذا. لو سمحت، الاقتصاديات والدول الكبرى تبنى على شيئين: الحوكمة الحقيقية والموضوعية والقوية، والمواطنة أيضا القوية، يعني لا بون غوفرنانس إي لا بون سيتوينتي. دونك ننطلق من هذا المنطلق أنه لما يكون المواطن أعطاك صوته وأنت في البرلمان عندما يتم تشريع، لأنه هذه التجربة حاولوا أن يقومون بها، مساءلة البرلماني وغيابه في المقعد وشغور مقعده طيلة العهدة البرلمانية، لكن لم يتم التصويت عليه من قبل هؤلاء، لأنهم سوف لن يدينون أنفسهم، هم من قاموا بهذا الفعل. وبالتالي اليوم نحن نرافع من أجل أن تكون هناك ممارسات وآليات جديدة لمساءلة البرلمان إن أخل، وهذا في إطار القانون عن طريق النصوص القانونية التي تضبط ذلك. وأيضا الجهاز التنفيذي عندما يسأل أحد أعضاء الجهاز التنفيذي أو الحكومي على الوجه الأصح، لا يبقى مدة سنة حتى يرد. هنا كيف يمكن أن نمرر مصالح الدولة ومصالح الشعب ومصالح المواطنين في التجاوب على كل التفاعل والآنية، لأن هناك بعض الظروف التي تحتم على الدولة ومؤسساتها التدخل الفوري حتى نقمع ذلك الفعل أو نقومه أو نحسنه أو وهنا الضرورة تفرض نفسها من أجل أن يكون هناك التدخل فعلي. وهنا أتكلم عن التداخل الذي يكمل بعضه البعض، تداخل الجهاز التنفيذي مع الجهاز التشريعي في إطار التكاملي. واليوم عندما يسأل كل وفقا للقانون وأمام القانون على وظائفه وصلاحياته إن قام بها أو لم يقم بها، أعتقد بأن التقويم سوف يكون في طريقه الصحيح، ويمكن لمؤسسات الدولة أن تخرج حقيقة فعل يرتقي إلى مستوى تطلعات المواطن، سواء السلطة التنفيذية التشريعية أو حتى القضائية. طيب أستاذ عمر هارون، خلينا نقول ملامح البرلمان القادم لم تتضح لحد الساعة حتى يتم الإعلان بصفة نهائية عن النتائج، حظوظ الأحزاب مقابل كذلك القوائم الحرة. أستاذ عمر هارون، في اعتقادك هذه التوليفة اللي راح تكون مستقبلا في هذا البرلمان، ما هي أهم أنت من وجهة نظرك حتى من ناحية اقتصادية أو أخرى تحديات اللي راح تواجه اليوم نواب البرلمان القادمين؟ ونضيف مدام في الجانب الاقتصادي، هل تعتقد أنه من الأحسن في ظل كما قال تحديات اقتصادية أن تكون يعني تركيبة أو تكون حكومة بتشكيل حزبي أحسن؟ شوف المشكل اللي لأن عندها ربما رؤية مستقبلية اللي كان واقع سابقا هو لما نوضع برنامج الرئيس، الرؤية التنفيذية دائما كانت فيها إشكال ولا كان فيها خلل، لأنه دائما أنا في الجزائر نقول باللي كان رؤية يعني على المستوى الكلي مليحة، لكن لما نجيو ننفذوا السياسات التنفيذية كانت سيئة جدا، وهذا لعدة أسباب. من أهم الأسباب اللي كانت موجودة هو الاختلالات التشريعية اللي كانت موجودة. تخيل معي أنك بين ليلة وضحاها تغير قانون. أنا غير مؤخرا فقط في قضية دفتر الشروط الخاص باستيراد السيارات غيرناه مرتين غير في 6 أشهر، يعني هذا أمر غير معقول. قانون الاستثمار لحد الساعة لم يصدر القانون الجديد. إذن هناك تداخل أيضا على مستوى الحكومة. تخيل معي أنك
في مرحله معينه في الحكومه الاولى عندك 14 حقيبه متعلقه بالجانب الاقتصادي، في الحكومه بعد التعديل الوزاري عندك 10 حكومات متعلقه بالجانب الاقتصادي. اذا هنا اليوم كاينه عدم وجود نظره شامله حول الرؤيه اللي ممكن ننفذوا بها في الجزائر. لهذا انا نظن باللي ضبط هذا الامور على المستوى التشريعي مهم، من خلاله نستطيع ان نقدم للجزائر خطه متوسطه قصيرة متوسطة وطويلة بأهداف واضحة، قصيرة متوسطة طويلة. الشعب هنا يلاحظ النتائج، قال أنا بعد 5 أشهر راح ندير لك هذه النقطة، بعد سنة ما تكذبش على الشعب، أعطيه له. لكن في هذه الجزئية لابد أن تكون فيه متابعة أستاذ، حتى نمتلك رؤية مستقبلية، رؤية استشرافية لمجمل هذا البرامج. لابد أن تكون فيه حتى رئيس الجمهورية قال مراقبة. وش قال أنا ندير قوانين تعيش 10 سنوات. إذا اليوم لو جبنا برلماني استطاع أن يصلح الاختلالات اللي راهي موجودة في القوانين، خاصة في الجانب الاقتصادي. تخيل معايا أنت مصنف دوليا في المرتبة 157 من 190 دولة في مناخ الأعمال. يعني ألا يمكن لبرلماني أنه يحثنا على إنشاء لجنة وطنية لإصلاح المناخ الاستثماري؟ هذا أمر موش صعيب يعني، لكن ما نقائص اللي كانت موجودة أين؟ في الرؤية. اليوم لازم لك يكون عندك هذا البرلماني تكون عنده رؤية يصحح هذه القوانين اللي راهي موجودة. وقلت لك يجب عليه أن يستعين بالخبراء في المجال، يعني ما يكتفيش فقط بما هو موجود لديه، يستعين بالخبراء، يقدم لنا أرضية، لأنه الأرضية التشريعية هي الأساس اللي نبنيه عليه الخطوات القادمة. لما يقدم لك هذه الأرضية القانونية والتشريعية تستطيع أن تنطلق باقي الخطوات. لكن إذا ما عندكش هذه الأرضية القانونية، هذه الأرضية التشريعية، هو ماهوش واعي بالأهمية نتاعها، فلن تستطيع أن تفعل شيء. نقطة أخرى، إذا كانت عندك أغلبية برلمانية حتشكل الحكومة، فمن يشرع هو من سينفذ، وهنا تستطيع أنك تقوم بمحاسبته بشكل كامل، لأنه سابقا كانت هناك فصل بين السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية. أما الآن إذا رحنا إلى أغلبية برلمانية مهما كانت، سواء كانت تابعة للرئيس أو تابعة إلى حزب معين، فهنا راح تكون هنالك ان كونتينيتي، يعني راح تكون هناك استمرارية بين التشريع وبين التنفيذ. راح يمنحنا قدرة أكبر كمواطنين كملاحظين، حتى كنواب برلمان ومعارضين، لأنه حتى المعارضة عندها الوزن نتاعها في أي برلمان، لأن هي المحرك للعمل الحقيقي. هي هذا الشيء كاع راح يعطينا قدرة على متابعة العمل. معارضة فعلية وليس معارضة طبعاً شكلية. المعارضة الفعلية تعارض من أجل أن تعارض، وأن توالي من أجل الموالاة فقط. حتى هذه الذهنيات والممارسات لابد أن نغيرها. صحيح. طيب. مخرجات لو سمحتم، مخرجات العملية، عملية انتخابية في قراءتنا السياسية والقانونية وفقا للدستور أكيد أنه لديها منطقين. المنطق الأول يقول إذا كانت الأغلبية يعني 204 هي الأغلبية، يعني نصف زائد 1 تكون. إذا كانت أغلبية موالية لمشروع الرئيس، فهنا يعين الرئيس وزير أول، وهنا الوزير الأول سوف والطاقم الحكومي بضرورة الحال سوف يطبق ما جاء به الرئيس أو برنامج الرئيس إن صح القول. لكن إذا كانت الأغلبية في الشق الثاني من المعارضة لبرنامج الرئيس، هنا يعين رئيس الجمهورية عفوا الحكومة، رئيس الحكومة من الأغلبية التي لا توافقه أو معارضة له. وهنا تقدم رئيس الحكومة يقدم حكومته التي يجب أن يصادق عليها البرلمان في المرة الأولى، وإن لم يصادق فيعاد النظر فيها، وإن لم يصادق يحل البرلمان. ولا أعتقد أننا سوف نصل إلى هذا الحل. وبالتالي نقول هل إذا طبقنا برنامج رئيس الجمهورية في الاقتراح الأول، هل هنا رئيس الجمهورية هو المسؤول عن برنامجه إن أخفق، أم الحكومة التي شكلت برئاسة أو على رأسها الوزير الأول هي التي أخفقت وتساءل قانونيا؟ السؤال يبقى مطروح. أم العكس صحيح؟ وهنا حتى يسأل الجهاز التنفيذي عن المشروع، إن كان مشروع رئيس الجمهورية أو مشروع مخالف له، عن تطبيق هذا المشروع. لا يجب أن نجعل الأمور فقط تأتي تقوم بأعمالك، إن أخفقت وإن لم تخفق فلك. لا يمكن أن نسير دولة بحجم الجزائر بالأزمات التي تمر بها وبالوضع السياسي والاقتصادي والاجتماعي. فتني منار، يعني محللون ومتابعون للانتخابات التشريعية قالوا أنه ربما
مستحيل أنه حتكون فيه أغلبية برلمانية في هذه الانتخابات في ظل هذه المعطيات، صحيح. مشاركة المعطيات، قوية الأحزاب القوائم المستقلة والقوائم نعم. الحزبية. أستاذة بن عائشة، ربما الآن تكتل هكذا يعني ستفرض نفسها تحالفات، لأنه عندما استضفنا رؤساء أحزاب سياسية قالوا أنه إذا فرضت التحالفات نفسها حندخلوا في تحالفات ما بين الأحزاب السياسية. نعم، النتائج ربما. هل تعتقد أنه قالت الأستاذة 204 مقعد هكذا نعم، هي يعني الأغلبية؟ النصف، يمكن لأنه الأحزاب أمام السياسية 407 مقعد في البرلمان، وبالتالي 204 هي تشكل النصف زائد مقعد. يمكن الأحزاب السياسية ربما فيما بينها تتحالف وتشكل أغلبية، ولا حتى القوائم الحرة يمكن لها؟ في قراءة ربما قد تكون مبدئية، ليس من باب التنبؤ ولكن من باب من خلال ملاحظتنا الميدانية للحملات الانتخابية وللإقبال الشعبي، شفنا أنه في إقبال على القوائم المستقلة. حتى الأحزاب العتيقة للأسف لطالب الحراك بوضعها في المتاحف، وإن كانت فيها مشاركة وكانوا في إقبال عليها، ولكن أنا أرى أنه القبة البرلمان اليوم ستكون الأغلبية الساحقة للقوائم المستقلة التي لم يكن لديها سابقا أي ولاء أو انتماء حزبي. هذه القوائم التي أتمنى أن تكون يعني أغلب المقاعد راح تكون لها، وقلنا لكم ليس بلغة المتنبأ ولكن بلغة الملاحظ. ما كاش طريق أو حل آخر أمام الأحزاب السياسية سوى آلية التحالف، لأنه في النهاية الأحزاب السياسية بمن فيها الأحزاب السياسية الموصوفة بأنها عتيقة وبأنها من ميراث النظام السابق، خرجت إلى المواطن في الحملة الشعبية وقالوا نحن مستعدون للتحالف مع أي كان لأجل مصلحة الجزائر. نختلف في الآراء داخل قبة البرلمان، ولكن اختلافنا في الرأي لا يفسد للود قضية. مستقلون، متى كانت رؤياكم داخل البرلمان لصالح الدولة الجزائرية ولصالح فخامة الشعب نحن معكم ونبصم بالإجماع. متى كانت رؤياكم خارج هذا السياق نحن ما نقدروش نشاطركم الرأي ولن نمشي معكم في هذا السياق. طيب وبالتالي الجزئية بإمكانها أن تتحقق بإمكانها أن تتحقق في ظل، خلينا نقول نقدرش فيه نوع من المنافسة ما بين الأحزاب السياسية وكذلك القوائم الحرة، لأنها نقدر نقولوا اكتسحت المجال بالنظر أنه وجوه جديدة والمواطن راه يبحث عن الوجوه الجديدة التي ليست لها علاقة عقوبة للأحزاب السياسية التي تسببت في الأزمة. لكن هناك كذلك قراءة عندي قراءة مغايرة، لأن هناك من يقول أنه هذه المشاركة، هذا الطوفان للقوائم المستقلة ستشتت ربما الأصوات الناخبين وما يوصلوش إلى نسبة 5%. أستاذة، أنا معك في هذا الطرح. لو كانت هذه القوائم المستقلة لا تعي قيمة الدور اللي راح تمارسه، لو كانت هذه القوائم المستقلة ليست من النخبة، أتفق معك مع هذا الطرح ونقول بالنسبة لي الأحزاب العتيقة أحسن بكثير من قوائم مستقلة ما فاهمة الدور تاعها النيابي. ولكن قلنا أنه الأغلبية لا تفهم الدور لكن ألا تؤديه كذلك أمر صعب، ولكن ستؤديه. لماذا أنا أقول نعم دور أصعب بكثير. أكيد. لماذا أنا أقول ستؤديه؟ لأنه قلت لكم والله لا هو خطاب تهدئة ولا هو تفاؤل، ولكن أعطوني البديل. إلى من يتشائم أعطيني البديل. أنا جبت لك واحد مثقف، جبت لك واحد دكتور، جبت لك واحد قارئ، جبت لك واحد من النخبة وحطيته في البرلمان، وحنا مباشرة نقول أنه لا يملك رؤية سياسية. إذا ما يملك حسمت ماناش في فكرة بصح النتائج الآن حسمت. أنا في اعتقادي كاين تيارين اللي ممكن راح يغلبوا، التيار الإسلامي والتيار الوطني. هذا التيارين راح تكون عندهم الأغلبية، ممكن هذو راح يستقطبوا بعض المترشحين المستقلين في القوائم المختلفة، وهنا راح يكون تكتل، يعني ممكن يكون يميل إلى يكون شراكة، يعني احتمال لرئيس الجمهورية كأغلبية لرئيس الجمهورية في البرلمان. هذا أنا في رأيي، خاصة التيار الإسلامي. لماذا؟ لأنه عنده مناضلين، يعني دائما مناضلين موجودين لديه ويعملون بشكل قاعدة، يعني قاعدة قوية، بالإضافة إلى التيار الوطني. يعني كبعض الأحزاب في التيار الوطني أبرزت يعني توجهها دائما وانتصارها دائما إلى جزائر موحدة، جزائر قوية، جزائر قادرة على على النهوض. نظن هذا التيارين راح يستقطبوا يعني المستقلين، وهنا تبقى فيما بعد التحالفات السياسية وكيف يمكن لنا أن تعمل على أن تخرج لنا الآن حكومة قادرة على، لأنه ما لازمش ننسى
الآن المواطن الجزائري ينتظر بفارغ الصبر تنصيب البرلمان لنرى من هي الحكومة القادمة. هل هي نفس أمل معلق الوجوه كبير على التقليدية هذا اللي تعودنا البرلمان. عليها واللي أثبتت فشلها، نحو تشكيلة أم هذه نحن الحكومة؟ نبحث الآن عن تشكيلة حكومة ذات وجوه جديدة، حكومة قادرة على أنها تفرض نفسها في الميدان وأنها تحقق نتائج، لأن هذا المشكل مطروح. رئيس الجمهورية أقل وزيرين يعني لأنهم أثبت فشلهما. إذا اليوم رانا محتاجين إلى إقلاع جديد في الجانب التنفيذي، وهذا اللي نظن باللي راح يكون التحدي الأكبر في المرحلة القادمة. تفضلي أنا أستاذة. أظن أنه في حسب تقييمي للمشهد السياسي وخاصة مرحلة الحملة الانتخابية وأيضا لليوم يعني يوم الاقتراع والمشاركة إلى ما غير ذلك، أعتقد بأنها سوف تكون فسيفساء، لا تكون هناك أغلبية حقيقية لأي طرف كان. أتكلم عن الأحزاب، عن القوائم الحزبية، لكن سوف تكون هناك مفاجأة القوائم المستقلة في إطار عقوبة من الهيئة الناخبة للأحزاب التقليدية التي تسببت في الأزمة. لكن عموما مخرجات العملية في حد ذاتها أعتقد أن هناك سوف تكون تحالفات من جانب الأحزاب ومن جانب القوائم المستقلة حتى يكون هناك بعض التوازنات حتى نصل إلى تشكيل حكومة تعكس حقيقة ما يوجد داخل البرلمان، لأنه هذه حتمية في تحديد إن كانت الحكومة يترأسها وزير أول وفقا للمعطيات القانونية والدستورية أو يترأسها رئيس حكومة وفقا لنفس المعطيات. وبالتالي حتى تشكيل الحكومة في حد ذاتها سوف لن يقتصر بأي شكل من الأشكال، يعني القراءة الموضوعية سوف لن يقتصر بأي شكل من الأشكال فقط على البرلمانيين، لكن سوف يكون هناك أيضا من خارج التحالفات، يعني خارج أيضا قبة البرلمان والبرلمانيين. وهنا سوف نجد تشكيلة أو توليفة سياسية إن صح القول من شأنها أن تقود المرحلة وأن تكون هي أيضا صمام أمان للمرحلة القادمة في ظل كل التحديات. طيب بقي من عمر البرنامج حوالي 6 دقائق نقسموها على ضيوفنا دقيقتين لكل واحد. نبدأ بك أستاذة بن عائشة. هذه الانتخابات يعني فرصة للجزائر. أنا يعني في المواعيد السابقة وفي الحصص كنت نقولها، يعني فرصة للجزائر قبل ما تكون فرصة للقوائم الحرة ولا الأحزاب السياسية. الحمد لله يعني جرات الانتخابات التشريعية اليوم في ظروف جد حسنة، وكان أكبر رد على جهات حاقدة على الجزائر. نعم، اليوم وأنا كنت رفقة أحد زميلاتي في المينوى الأستاذة ربيع الموجة لها تحية على العموم، هي وطنية، إنسانة وطنية للأمانة. كنت أتحدث معها عن الدور القادم للبرلماني. قالت لي يا زميلتي، هل تعتقدي أن البرلمان اليوم اللي راح يوصل إلى صناديق الاقتراع عنده الكلمة؟ لأنه أي واحد سأله يقول لك أن يكونوا عندكم غير كلمة، كل مولا كلمة، وش هو الراجل اللي ما كاش كلمة؟ فتذكرنا في سياق ربما مقتضب، باش ما نديش الوقت للدقيقتين للأساتذة، ما حدث أثناء مبايعة اليزيد بن معاوية للخلافة. يجي الوليد يطلب من الإمام الحسين أنه يبايع اليزيد ويقول له بايع يزيد بن معاوية لخلافة المؤمنين. فيقول له الحسين أنا أرفض هذه المبايعة لأسباب موضوعية طبعا، أنا أرفض مبايعة اليزيد خليفة للمسلمين. فيقول له الوليد يقول له ما هي إلا كلمة بارك يا سيدنا الحسين، قل بايعت واذهب إلى جموع الفقراء. فيقول له الحسين يقول له كبرت الكلمة، كلمة كبيرة لك تطلبها مني ولو أنها كلمة، بايعت واذهب إلى جموع الفقراء يا ابن رسول الله حقنا للدماء. فيقول له الحسين كبرت الكلمة، أتعرف ما معنى الكلمة؟ دخول الجنة في كلمة ودخول النار على كلمة. الكلمة فرقان ما بين نبي وبغي، الكلمة نور وبعض الكلمات قبور. الكلمة لو تعرف حرمة، بالكلمة تنكشف الغمة. الكلمة نور ودليل تتبعه الأمة. عيسى ما كان سوى الكلمة، أضاء الدنيا بالكلمات وعلمها للصيادين فصاروا يهدون العالم. الكلمة زلزلة الظالم، الكلمة حرية، إن الكلمة مسؤولية، شرف الرجل هو الكلمة، قضاء الله هو الكلمة، ولا رد لي لمن لا يعرف معنى الكلمة. لما يعرفش الكلمة من اليوم ما نزيدوش نتبعوه. هذا الحسين رضي الله عنه وأرضاه وهو يتحدث عن الكلمة اللي لازم تكون للمؤمنين منذ آلاف الأزل، ونحن لا نملك كمسلمين إلا الكلمة. أما أنا اليوم لك يا برلمان أنه تحشم على عرضك وتكون
قد الكلمه اللي عطيتها لنا، ولليوم انا خليت داري وحياتي ورحت وصوت لك باش غدوه من غدوه راح نتجنب ذلك السؤال ذي الدلاله القويه، انتو يا امثالك يا والدتي اللي وصلتوا الجزائر الى ما وصلتوا. هذا ما شكرا جزيلا لك يا ساده. سيد عمر هارون. في الموروث الشعبي يقول لك لا تسرج حتى تلجم، واعقد عقده صحيحه، لا تتكلم حتى تخمم، يا اخي لا تطيح في فضيحه. الفضيحه المره هذه شويه واعره، على خاطر كاين الفيسبوك، كاين اليوتيوب، كاين الانستغرام، الناس راهي تتبع وسجلت. فلو كنت وعدت سابقا اللي وعدوا قبلك ما همش مسجلين، المره هذه راهم مسجلين. صحيح. دونك ان شاء الله يا ربي الناس تكون قد الكلمه اللي مدتها، ان شاء الله يا ربي الجزائر تكون احسن مما كانت عليه سابقا، ان شاء الله يا ربي يرفد علينا هذا الكوفيد لانه اثر علينا كثير في المرحله السابقه، ما نلزمش ننساو ولازم نذكروا بعضنا دائما. الجزائر يمكن ان تصبح اعظم دوله في العالم ككل، فقط محتاجه الى مصداقيه، محتاجه الى قوه اولادها سواء داخل الوطن او خارج الوطن، محتاجه الى كلمه قالها بومدين ربي يرحمه: دوله لا تزول بزوال الرجال، دوله مؤسسات تستطيع ان تصنع غدا افضل لينا لاولادنا للاجيال القادمه. لانه احنا في الاقتصاد نسموها التنميه المستدامه، وهي حفظ حق الغير في الجزائر. اليوم نحن نعتمد كاقتصاد نعتمد فقط على الريع. للاسف الشديد نحن محتاجين الى اقتصاد متنوع قادر انه يخلق لنا قدره شرائيه ويخلق لنا جزائر احسن مما هي عليه الان في الجانب الاقتصادي. لهذا حسنوا اوضاع الناس، حسنوا الوضعيه المعيشيه للافراد، وصدقوني سيكون هنالك واقع مغاير، ستكون هناك نسبه مشاركه اكبر بكثير وثقه اكثر بكثير، لانه الجزائري يؤمن بالملموس ولا يؤمن بالوعود. أعتقد بأن اليوم الجزائر هي في مفترق الطرق من خلال هذا الاستحقاق، ليس فقط موعد انتخابي وإنما يتوقف عليه مسار ومستقبل الجزائريين الذين خرجوا بالأمس لطرد المستعمر والتحرر. واليوم نحن في نفس التحدي عندما كان الحراك بالأمس، أيضا اليوم أمام المواطن الجزائري أن يكون مواطن حقيقي بكل ما تحمله الكلمة من معنى، وعلى أن يكون المسؤول أيضا مسؤول حقيقي بكل ما تحمله الكلمة من معنى، وخاصة الممثل النيابي لديه مسؤولية كبيرة أمام الله أولا لما قطعه من وعود، وثانيا أمام القانون لما هو ملتزم به بأدائه، وأمام المجتمع باعتبار أن العقاب، أعتقد وأني قانونية، أن العقاب الحقيقي والعقاب المستمر الذي لا ينتهي في المدة هو عقاب المجتمع. وأنا أعتقد جازمة بأننا يجب أن نكون أمام ضمائرنا حقيقيين وصادقين قبل أن نكون صادقين مع الأشخاص الآخرين، وهذه أمانة الشهداء قبل أن تكون أمانة المواطنين والأجيال القادمة إن شاء الله. قبل أن نختم بهذه الكلمات نتابع فقط هذه الورقة، الفوتوغرافيا المتعلقة بإحصائيات نسب المشاركة، نتابعها. تحية إذن لضيوفنا الذين شاركونا إلى هذه الساعة المتأخرة. شكرا جزيلا لكم، نتمنى لكم التوفيق. مشاهدينا شكرا لك ماجدة، وشكرا كذلك لمتابعي قناة النهار الإخبارية الأولى في الجزائر. كنا في خدمتكم منذ ساعات الصباح الأولى لهذه التغطية المستمرة، أكيد ستستمر غدا. نوافيكم بكل ما هو جديد فيما يتعلق بتشريعيات 12 من شهر جوان. وإلى هنا نصل وإياكم إلى الختام. دائما نفس الزمان نفس المكان، قناة النهار
الإخبارية الأولى في الجزائر. أطيب المنى وفي أمان الله. السلام عليكم.